ضيوفنا الكرام وكل من يواكب معنا جلساتنا العلنية، مرحبا بكم في جلسة اليوم 11 من مارس 2017 والتي نفتتحها بالنشيد الوطني الرسمي. Thank you. نستمع الآن إلى كلمة هيئة الحقيقة والكرامة. مساء الخير ومرحبا بكم. تعرفوا اللي يوم 12 مارس هو اليوم العالمي لمناهضة الرقابة على الإنترنت، ويوم 13 مارس هو يوم الوطني لمقاومة الرقابة على الإنترنت. هيئة الحقيقة والكرامة اغتنمت هذه الفرصة لتسلط الأضواء على موضوع انتهاكات التي هي متعلقة بالإبحار في الإنترنت. ونعرف الكل اللي هالانتهاكات تنطلق بانتهاك الحق في التعبير وتتوسع إلى جميع الحريات إلى أن تصل إلى التعذيب والإيقاف، إضافة إلى الحياة الخاصة والمعطيات الشخصية تصير يعني انتهاكها بشكل غير مقبول. كانت في تونس معركة شرسة ما بين المجتمع والدولة التي سعت إلى أحكام قبضتها على الشبكة العنكبوتية. وهالمعركة حسمت لفائدة المجتمع، رغم اللي في البداية كانت العلاقة كانت غير متكافئة، لكن بالرغم اللي الدولة كانت وظفت وسخرت جميع أجهزة الدولة للقيام بهذه الرقابة، مش ليس فقط الأجهزة لكن الموارد البشرية والمالية، ومن بينها بالطبع رئاسة الجمهورية، وزارة الداخلية، وكالة الاتصال الخارجي، التجمع الدستوري المنحل اللي كان عنده فروع مختصة في تقارير الوشاية على من يبحر وماذا يفعل في الإنترنت. وهذا الكل اليوم سنسلط أضواء على هذا الجانب من تاريخنا لنأمن أن مستقبلا ما يصيرش تكرار مثل هذه الانتهاكات، وحرية المواطنين هي ثمينة مقدسة وعلى الجميع، وبالأساس الدولة أن تحميها وتحترم حريات وحقوق المواطنين. باش نسمعوا اليوم 5 شهادات، وإن شاء الله نكونوا يعني يوريوا بما فيه الكفاية أثار هالانتهاكات على حياة البشر. وشكرا. تؤثث جلسة اليوم عديد الشهادات التي ستنقل لنا ألم ومعاناة أصحابها، واحتراما لهذه المشاعر نلتمس منكم التفضل بغلق الهواتف الجوالة، عدم التصفيق، التزام الهدوء التام، وعدم التصوير. شكرا. كانت تونس البلد الأول عربيا وإفريقيا في الربط بشبكة الإنترنت منذ 1991، وقد عمل النظام على استغلال ذلك لتجميل صورته، غير أن فضاء الإنترنت كان في الواقع فضاء موازيا للنشاط والتعبير، حيث بات يمكن للأصوات الحرة من خلاله ممارسة مواطنتها والتعبير عن قناعاتها مع إغلاق النظام للفضاء العام واحتكاره للمجال السمعي والبصري. فللتذكير، لم يمنح نظام الاستبداد منذ 1987 رخصة النشر لأي وسيلة إعلام مستقلة، ولمواجهة هذا الفضاء الجديد جند النظام أجهزته القمعية لتتبع إبحار التونسيين على الإنترنت. وكانت لقصة الرقابة على حرية الإنترنت زمن الاستبداد بداية، حتى أصبحت تونس معروفة على النطاق العالمي بوصفها إحدى أكثر الدول ممارسة للحجب والمصادرة، حيث وظف النظام إمكانيات ضخمة من أجل إحكام سيطرته على الإنترنت، فتم بعث جهاز خاص في المعلوماتية للرقابة والتتبع، وفرض ترسانة من القوانين لتبرير ممارسة المصادرة والرقابة، يحمل قرار وزير الاتصالات لسنة 1997 المتعلق بالموافقة على كراس الشروط الضابط لشروط استغلال الإنترنت مزود الخدمات مسؤولية المحتوى المتصفح من الحرفاء، ويلزمه إبلاغ الوكالة التونسية للإنترنت بالقائمة الاسمية لمنخرطيه. وفرضت كراس شروط مجحفة على مالكي الفضاءات العمومية للإنترنت بهدف تشديد الرقابة، فمسير الفضاء مطالب بالمراقبة عن بعد لمحتوى البريد الإلكتروني لحرفائه، ومجبر على استعمال برمجية بوبليسوفت الذي يمكن من مراقبة نشاط زوار الإنترنت مباشرة. كما سمحت مجلة البريد الصادرة سنة 1998 لإدارة البريد بمصادرة كل إرسالية بريدية أو إلكترونية بموجب الإخلال بالنظام العام، هي بالنهاية تقنين للرقابة. فكيف يمكن معرفة هذا الإخلال بالنظام العام إن لم يتم مسبقا الاطلاع على محتوى الإرسالية؟ ومثل قانون مكافحة الإرهاب لسنة 2003 تعلة لتوسيع دائرة الجرائم الإرهابية لتطال حرية الإبحار على الإنترنت. لقد تمت عدة محاكمات بموجب هذه القوانين، نذكر من بينها محاكمة مجموعة شباب جرجيس بتهمة تكوين مجموعات إرهابية وشباب أريانا، واعتمدت المحكمة على أدلة متمثلة في ملفات محملة من الإنترنت. تعددت تقنية النظام لمصادرة حرية التونسيين في الإبحار على الإنترنت، ومن بينها ال keylogger، تسجل خلسة جميع ما يقع نقره على لوحة مفاتيح حاسوب ما، وترسل هذه المعطيات إلى المصدر. أحصنة طروادة والفيروسات. فرز المحتوى تتمثل في تمرير جميع طلبات صفحات الويب على نقطة مراقبة مكلفة بالسماح أو بالمنع للطلبات. كما عمل النظام على مراقبة واعتراض البريد، وكانت تقوم شرطة الإنترنت بإخفائه وعرقلة الملفات المرتبطة به، فحينما يتم فتح الرسالة المطلوبة فإنها تختفي ويعوضها بريد غير مرغوب قد يتهمك باللاوطنية. في هذا السياق أطلقت جمعيات مستقلة من بينها الرابطة التونسية والجمعية التونسية للنساء الديمقراطيات صيحة فزع في سبتمبر 2008: إننا معطلون بشكل كبير في عملنا منذ أشهر، لم يعد ممكننا الدخول إلى بريدنا الإلكتروني، وحين نتمكن من ذلك تختفي رسائلنا أو تصبح غير مقروءة وتبتلع. ولا يتعلق الأمر لا بمشاكل تقنية ولا بمشاكل ربط بالشبكة، ولكن وبكل وضوح بالرقابة المسلطة على المجتمع المدني التونسي المستقل. كما عمد النظام في عديد المناسبات على قطع الربط بالإنترنت رغم كون المشترك يدفع اشتراكه بانتظام، وهو ما تعرضت إليه منظمتان هما مرصد حرية الصحافة والنشر والإبداع والمجلس الوطني للحريات في تونس، اللتان تتشاركان نفس المقر. وقد قامت المنظمتان بتقديم 16 شكاية بسبب قطع الاتصال في ظرف 9 أشهر سنة 2008. لحقت عمليات المراقبة والحجب المعارضين السياسيين والجمعيات المستقلة والنقابات وحتى البعثات الدبلوماسية، وقام النظام بحجب عديد المواقع والصفحات وتحديدا مواقع حقوق الإنسان ومواقع المعارضة ومواقع الترجمة الآلية وبعض مواقع الموسوعات مثل بعض صفحات الويكيبيديا ومواقع إيواء الفيديو مثل اليوتيوب والديلي موشن. بل وقام النظام بحجب موقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك لمدة 16 يوما في صيف 2008. لقد كان الزائر العادي في الفضاء الإلكتروني من ضحايا الصنصرة، إذ قام النظام بحجب مواقع لمجرد مقال يحمل بعدا نقديا للنظام، وقد حرم مثلا الباحثين من متابعة دروس أكاديمية موجودة على مواقع نشر الفيديوهات. كما لم يفلت التونسيون الناشطون في الخارج من سيف الرقابة، حيث تم استهداف المواقع المعارضة المأوية في الخارج، كما قامت أجهزة النظام بمراقبة خطوط ربط المعارضين بالخارج وبريدهم الإلكتروني. لقد كانت الاستثمارات الموظفة في عمليات مراقبة الإنترنت بلغت حجما ضخما، تتقاسم أعباؤها ميزانيات وزارة الاتصال ووزارة الداخلية والوكالة التونسية للاتصال الخارجي ورئاسة الجمهورية. لم يكتف النظام بممارسة الصنصرة، بل قام بتشديد الخناق على الشبكة العنكبوتية وتتبع الأنشطة فيه. ففي الانتخابات الرئاسية سنة 2009 عمل النظام على محاصرة الفضاء الافتراضي والتحرك على شبكة الإنترنت عبر تركيز خلايا جهوية تحت إشراف لجان تنسيق التجمع المنحل، وقد أخذت عدة تسميات منها اللجنة الجهوية للمساندة والدعم الإلكتروني بالمرسى، اللجنة الجهوية المكلفة بمتابعة رسل شبكة الإنترنت بصفاقس وقفصة، خلية اللجنة الجهوية لليقظة الإلكترونية الرقمية بباجة وبنزرت. وقد كانت ما تسمى خلية الإنترنت التابعة للوكالة التونسية للاتصال الخارجي تعد تقارير مفصلة توجهها إلى رئاسة الجمهورية حول النشاط على الإنترنت، وذلك بصفة يومية، حصة صباحية وحصة مسائية. وحصة ليلية. ولقد اعتمد النظام على شخصيات حزبية، حيث يذكر تقرير أمني من الأرشيفات التي حصلت عليها الهيئة أن شاب من حزب التجمع المنحل كلف بقرصنة حسابات المعارضين في الداخل والخارج، وشخصيات من بينها رجل أعمال، واستقاء معلومات حولها وتبليغها إلى الإدارة المركزية للتجمع المنحل. كما تبين مذكرات موجهة من الوكالة التونسية للاتصال الخارجي إلى رئاسة الجمهورية عن إنجاز هذه الوكالة وبثها أشرطة من أجل التصدي لما سمتهم بمناوئين. وللمفارقة تم نشر هذه المقاطع على الديلي موشن واليوتيوب، وهما من المواقع المحجوبة بتونس. رغم تضييق الخناق على الحريات من طرف أجهزة الدولة، فقد عمل الناشطون والمدافعون عن حقوق الإنسان على استغلال فضاء الإنترنت لكسر الرقابة المفروض على المجال العام، وذلك من خلال نشأة عديد المواقع الإلكترونية الهادفة لكسر جدار الصمت على الانتهاكات التي تمارسها آلة القمع والاستبداد. ففي أوت 1999 أطلق المجلس الوطني للحريات بتونس موقعه ومنتداه ليتحول بدوره إلى فضاء للحوار واسع الشعبية، وقد تم حجبه بعد زمن يسير من إطلاقه. كما وجد موقع تكريز الذي نشط بداية من 1998 ليتحول سنة 2000 إلى منتدى واسع الشعبية للشباب التونسي، وقد عمدت الوكالة التونسية للإنترنت إلى منع الولوج إلى الموقع كذلك. وفي أكتوبر 2000 ظهرت المجلة الإلكترونية كلمة على إثر رفض الترخيص لها ليتم حجبها أيضا بعد أسابيع من إطلاقها. كما تعددت هذه الفترة مواقع المعارضين المنفيين، وتكثفت هذه المبادرات بفضل مواقع تجميع الأخبار التي ظهرت على غرار تونس نيوز سنة 2000 وTN Blog سنة 2005. وأنشأ زهير اليحيوي موقع تونيزين الذي نشر الرسالة الشهيرة للقاضي مختار اليحيوي لأول مرة، فأصبح فضاء الإنترنت فضاء للتأثير على الواقع الحي. إذ تميز هذا الموقع بجرأته من خلال نشر بيانات نقدية ونصوص ساخرة من ممارسات النظام، وهو من أوائل المواقع التي نشطت في تحد واضح لسلطة دولة الاستبداد. وقد عرفت هذه الفترة انطلاق النشاط في الإنترنت عبر أسماء مستعارة تخفي الهويات الحقيقية لأصحابها، وذلك لتجنب ملاحقات النظام. وقد مثلت إمكانية النشاط مع إخفاء الاسم الحقيقي حافزا لنشاط الشباب لاحقا عبر المدونات. علاش تعرف ياسر ال site من بعد؟ لأنه سببين اثنين خاصة. أولا هو المنتدى، منتدى تونزين ال forum اللي كانت فيه فصائل المعارضة التونسية الكل، من اليسار للإسلاميين للقوميين وحتى برشا قوادة متاع الحاكم طبعا كانوا موجودين ويعسوا على الناس هذوما الكل. الحاجة الثانية اللي تعرف بها ال site هي المقالات الساخرة متاع زهير اليحيوي شهر التونسي الله يرحمه، ومتاع محمد بوريقة شهر عمر الخيام، اللي كان فيها يعني تقليد لبن علي وللحاشية متاعه. زهير اليحيوي عدى عام ونص في الحبس وتعذب تعذيب وحشي. زهير في الزنازة متاعه الحاكم كان أكثر من المعزين، لكن رغم ذلك ما لازمش الصورة اللي تقعد في الأذهان متاع الناس هي صورة الضحية. زهير كان مناضل صلب وشرس. زهير وقت اللي الحاكم صدم على البوبلينات باش يشدوا، وقف وقرروا انا اللي تلوجوا عليا خليوا الاخرين رايضين. اذا زهير قال كلمة الحق في وقت صعيب ياسر باش تقال. لقد نشط الموقع الذي أنشأه زهير بكثافة، فقام النظام بتتبعه حتى تم إيقافه في جوان 2002 في مركز الإنترنت الذي يشتغل فيه، وحكم بسنتين سجنا نافذة من أجل نشر أخبار زائفة واختلاس واستعمال خطوط الاتصال، ولم يقع إطلاق سراحه إلا في نوفمبر 2003، وتوفي لاحقا في مارس 2005 من مخالفات التعذيب الذي تعرض إليه، وبعد أن عانى الملاحقات والمضايقات المستمرة من الأمن. مثلت تجربة زهير عبر الموقع الذي أنشأه النموذج الريادي للمقاومة عبر فضاء الإنترنت، لتتواصل بعده تجارب مماثلة من بينها موقع نواة سنة 2004، وتواصلت بعد ذلك نضالات الشباب التونسي عبر المدونات للتعبير عن آرائهم الحرة رغم رقابة النظام وهرولته الدائمة نحو الحجب. وقد اشتدت الرقابة منذ 2005 مع انعقاد القمة العالمية لمجتمع المعلومات بتونس، وقد ترأس وقتها الجنرال لحبيب عمار اللجنة القارة المكلفة بالإعداد المادي والتنظيمي، حيث تم تضييق الخناق على الفضاء الإلكتروني وحجب المدونات وتتبع المدونين وإيقافهم. لقد مورس الحجب على نطاق واسع على موقع القمة نفسه، وتمت مصادرة تقرير لمنظمة العفو الدولية ومنع من التداول، وتعرض ناشطون وصحفيون إلى الاعتداء. كما تم قطع البث المباشر على القناة الوطنية للخطاب الافتتاحي لرئيس الكونفدرالية صامويل شميد، وذلك في اللحظة التي أشار فيها إلى أن الأمم المتحدة ما زالت تجمع بين أعضائها دولا تسجن المواطنين لا لشيء إلا لأنهم انتقدوا السلطة على الإنترنت أو في الصحافة. Emprisonne des citoyens au seul motif qu'elles ont critiqué leur gouvernement et leurs autorités sur Internet ou dans la presse. لقد مثلت القمة العالمية لمجتمع المعلومات سنة 2005 مناسبة سانحة لكشف مدى ممارسة نظام الاستبداد لأعلى درجات الرقابة والحجب، ولتكون مناسبة للتحشيد وليتبلور وعي جماعي على ضرورة مواجهة هذا النظام طلبا لأبسط الحقوق هو حق التعبير في فضاء الإنترنت، حيث شكلت هذه القمة منعطفا لينفذ النضال الإلكتروني على أرض الواقع. فكانت عدة حركات وأنشطة على الفضاء الافتراضي ثم على الميدان في مواجهة آلة الرقابة والحجب، حيث اعتمد المدونون التونسيون وسائل مختلفة بهدف التعبير عن رفضهم لسياسة حجب المواقع وتتبع المدونين، وذلك من خلال نشر صور كاريكاتورية ونصوص ساخرة. وكتعبير عن الاحتجاج دعوا إلى تنظيم تظاهرة تتمثل في التوقف عن الكتابة ليوم واحد عرفت بيوم التدوينة البيضاء يوم 25 ديسمبر 2007. كما انتظمت يوم 8 جوان 2008 تظاهرة بعنوان التدوينة الحمراء، وذلك للاحتجاج على القمع الذي تعرض له أهل الحوض المنجمي بقفصة. تكثفت بعد ذلك التظاهرات، منها لا للحجب خاصة بعد غلق الفيسبوك في صائفة 2008، وحملات يزيفوك وسيب صالح ونهار على عمار. وانتظمت هذه التظاهرة يوم 22 مايو 2010، وقد قدم حينها المدونان سليم عمامو وياسين العياري إعلاما لوزارة الداخلية من أجل التظاهر، غير أنه واجهت أجهزة الأمن حينها المدونين وحاصرتهم وأوقفت عددا منهم. كما أطلق المدونون حملة رسالة إلى نائب للمطالبة بمناقشة موضوع الحجب في مجلس النواب. لعب لاحقا فضاء الانترنت دورا حاسما في ثورة 17 ديسمبر 2010 و14 جانفي 2011، حيث تناقل عبره الشباب أخبار الاحتجاجات، فتم تشارك الصور ومقاطع الفيديو، وقد انتشر بكثافة هاشتاغ سيدي بوزيد على موقع تويتر طيلة أيام الحراك الثوري. لقد ساهمت الشبكات الاجتماعية في نقل أحداث الثورة إلى العالم رغم الإيقافات والتعذيب في وزارة الداخلية بالتوازي مع تعتيم الإعلام الرسمي، وقد أصبحت حينها الأسماء المخفية للمدونين مكشوفة في مواجهة نظام القمع والاستبداد. لقد وجد النظام حينها نفسه عاجزا على مواجهة هذا الطوفان، ولعله لذلك مثلت آخر ورقة لعبها الرئيس المخلوع يوم 13 جانفي 2011 هو إعلان تعليق الرقابة على الإنترنت، ولكن كان للشعب التونسي الكلمة الأخيرة يوم 14 جانفي. ولذلك اعترافا بدور رواد مقاومة الاستبداد عبر فضاء الانترنت، تم اعتبار يوم 13 مارس 2012 في الذكرى السابعة لوفاة زهير اليحيوي يوما وطنيا لحرية الانترنت. ويتساءل اليوم المواطنون والمدونون، هل احتجبت الرقابة حقيقة بعد الثورة؟ وهل باتت الإرساليات الخاصة غير خاضعة للرقابة إلا بإذن قضائي؟ وهل أصبحت حقا عمليات الصنصرة والرقابة من الماضي؟ سنستمع الآن إلى أم زهير اليحيوي فلتتفضل، والسيد عادل المعيزي سيقدم الشهادة هذه. تفضل سي عادل. شكرا. تعد قضية زهير اليحيوي الأكثر دلالة على ولادة صنف جديد من المثقفين الافتراضيين أو المثقفين الرقميين، والأكثر دلالة على خوض النظام السياسي التونسي القديم إلى حين سقوطه سياسة ممنهجة وحربا مستمرة خسرها على أيدي هذا الصنف من المثقفين ضد حرية التعبير على شبكة الإنترنت التي تجتمع فيها جملة من الحقوق والحريات كحرية التراسل وسريته وحرية التفكير وحرية التعبير والنشر، وهي من الحريات الأساسية التي ارتقت إلى مرتبة الحقوق الطبيعية. وتعد قضية الفقيد زهير اليحيوي الأولى من نوعها التي تباشر فيها السلطة العمومية تتبعات جزائية ضد معارض تونسي انتقد النظام في العالم الافتراضي، فيكفي تأسيسه سنة 2001 لصحيفة إلكترونية تونيزين لكسر الحصار الإعلامي الذي كان مفروضا على الشعب وتوفير فضاء للتعبير الحر عبر نشر مقالات تنتقد الأوضاع السياسية وممارسات الفساد والاستبداد وقمع الحريات، ليتم اعتقاله وإيقافه وتعذيبه والتنكيل به وسجنه وموته في مقتبل العمر، متأثرا بكل ذلك في 13 مارس 2005، 13 مارس الذي أقرته الدولة يوما وطنيا للإنترنت سنة 2012 إقرارا منها بما تعرض له من انتهاكات، وكشفا لحقيقة ما حدث من انتهاكات جسيمة لحقوق الإنسان، وتحميلا لمسؤولية أجهزة الدولة، وحفظا للذاكرة الوطنية، وتخليدا لذكرى الضحايا، واستخلاصا للعبر لتجنب التكرار في المستقبل لما حدث، من أجل إرساء نظام ديمقراطي تحترم فيه حقوق الإنسان. نقدم في جلسة الاستماع العلنية هذه رواية والدة الضحية السيدة خديجة اليحيوي لتخبرنا عن معاناة ابنها وآثار ما حدث عليها وعلى أسرتها ومحيطها، فلتتفضل. السلام عليكم. نبدأ نرويكم على زهير اليحيوي. في الأول صغر الكل لبس عليه، يقرأ باهي الشيخ ما بيه حتى شيء. جاء نهار من نهارات ال concours اللي عديه زهير لا خدمة لا خدمة لا، جاء طلب السماح وقال لي يا أمي راني باش نولي ضد بن علي، اللي هم ما خلونيش نخدم بصراحة. الخدمة هي الكل بعد ما قريت اقتصاد وتصرف. مشى شو اسمه، أنا قلت له بعد في العمر هاكا ما نجمش، عمر 27 قد ما نجمش نقول له معناها لا لا، هو حر. قلت له أنت حر في حياتك. قال لي يا أمي أنا نحب نموت شهيد. يا ودي يهديك ربي عيش ولدي، راهو ما يجيش هكا، أنا شهيد نعرفه معناها يموت شهيد، طلع للجبل ضرب حد معناها عارض حاجة قوية. قال لي لا أنا على الإنترنت نموت شهيد وسامحوني برك. قلت له دبر راسك على كيفك. هكا بدا بالتونسيين، حل ال site نتاعو يحكي اسم التونسي كهو، ما ثماش لا زهير ولا شيء، التونسي يحكي ديما وهم الناس الكل تتبع فيه. إلى حد وصل حتى معناها وصل باش يوصل يفد، ما عادش عين، ما عادش يحب في الخفاء. قال ما عادش نحب نخدم في الخفاء. عدى زهير يتكلم، قال لي يا أمي راني أنا سيء فديت، واللي بيعملوه عمر ما يتصور باش زهير باش يحبسوه قد هكا، ما يتصورش اللي هما باش يشدوه، خاطر زهير ما قال كان الحق، يقول لهم في الحق ويوقف في الحقيقة برك. شدوه جو في المبنيات تاع بن عروس، جو دخلوا عليه طول. أول ما دخلوا هو عرفه، جو قالوا له خلاص ما كلموش، يلوجوا دوروا قال لهم خرج، قال لك عندي الصحابي الكل بالانواع الكل، يحكي لي عليهم كل شيء موجود غادي. قال خفتهم يشدوهم الكل يعذبوهم، قال لهم راهو انا هو اللي تلوجوا عليه، هذا هو التونسي. جابوه لي طلعوه لي للدار، جابوه للدار. قال لي يا امي ياك هو سيء، شدوني واسكتي ما تعيطوا لا تقولوا حتى شيء، الله غالب. كهو جو هزوا اللي عندنا الكل، الكمبيوتر ومتابعة وفوق الخزانة كل شيء لموه في كراتين وهزوه الكل، معناها اللي يخص زهير واللي ما يخص زهير الكل هزوه ومشي. اتصور وانا وقتها شنية شعوري انا، كيفاش نعمل؟ هم يطاروا بي بالكراهب وانا نجري على ساقي باش نوصل للمبنيات، ما لقيت حتى كرهبة، سكروها وطبلوها هزوا لهم كمبيوتراتهم الكل خلوهم بلاش. ولموا الجماعة اللي حاجتهم بيهم الكل وهزوا زهير ومشوا. روحت للدار، جابوني أولادي خلطوا في جرتي، ردوني، مشيت رجعت قعدت في الدار، لا حول ولا قوة، نستنى فرج ربي. أما هو راهو زهير نبه بن علي، قال أنا كي تشدك، يقول نشده نخرج الحم مفروض، مش نخرجش عبد حي. تعدى هكاك، أنا اش نعمل؟ نستنى ليلة كاملة، نستنى في زهير وقتاش غير بيقولوا لي وين، نعرفش. أما أنا حطيتها ميت ما هوش حي. قال لك طلعوني فوق الطاولة وعلقوه من بين هو وفضاء ويتفرجوا في ماتش كورة، قال لك ويضحكوا الشيخات يضحكوا، وزهير معزت على الكورة. قال وانا بين هو وفضاء يجي يطلعوا عليه كيمات ولا عاش ولا حاجة، يقول له راني مانيش مسيبك إلا ما تزيدك السنتيات اللي بعاد على الطاولة تزيدهم أنت تطوالها، تصرف كان طولت ولا مانيش مسيبينك. يعمل زهير قال لك أنا شنو باش نعمل؟ قال لك بصراحة ما عادش فيه، استعرف، قول لنا منين تجيك المعلومات من القصر، شكون عندك في القصر؟ قول لنا على هوك اللي ماتوا في الطيران، كل اللي تابعين بن علي، الجماعة اللي طيح بيهم الطيارة الكل. قال شدوني عليهم، ضبط عليهم المر، اشكون يوصل لك في المعلومة؟ زهير قال لهم اضربوا قطعوا خلوني معلق الموت، راني بنموت، انا راني ما نعرف حتى شيء، ما نقول لكم شيء بصراحة. قال قعدت معلق هكاك ليل ما عادش، قال لك ما عادش فيا جوا رخوه، سيبوه، والكلام اللي ما يتحمله حتى حد، والبوني والضرب صور واحد شدوه بعد مدة اللي هم يلوجوا عليه بالحق مش تلويج. قال لك الضرب اللي كليته والعمود والكل، هو استعرف، قال لك مستحيل، قال لهم باش نستعرف راني ما نستعرف بشيء، انت ما عملوا اللي تحب. قعد هكاك زهير قال لك انا شنو في الداخلية، شدوني جابوا لي باكو حليب بعد عاد قرب الصبح، باكو حليب يحلف ويعاود، حشاكم حش وجوهكم كل خنافس، الباكو خنافس يمكن لموهم راه من برا، جابوهم له. قال لك كان عينك بالريق، كان عينك اقعد هكاك شيء. هو ما يحكي ليش برشا لاني خايفني انا متاثر وحكي للعباد الاخرين اكثر مني انا، خايفني نتاثر زعما. قلت له انا راني ما يفل فيا شيء، بعد انا ما جبتك انت وعملت هكا راني ما يفل فيا شيء، احكي لي عيش ولدي. يقول لي راهو باش هكا هو. مشيت مشي من غدو، جا من غدو وقعدنا نستنوا، ما نعرفش وقتها عدوه للقرجاني ولا القرجاني الاول، ما عنديش المعلومة الصحيحة، ما عنديش. هزوه للقرجاني، مشيت على الصباح من الفجر، درت روحي انا وبوه ومشينا نمشوا ندوروا قدام هاك القرجاني وزهير هو واش عندكم؟ لا حياة من تنادي، لا لا ديما لا، مرفوض الكلام. نزيد نرجع لهم نقول لهم راني يوم وانتم عندكم امهات كلكم، اكيد عندكم امهات، لكن حتى فيكم طريف احساس شوية برك، تقولوا لي ولدي مات ولا حي، انا هذاك هو الحكاية، بقي نعرف تحت ايديكم، اما نحبه ميت ولا حي. يقولوا لي لا نقولوا لك لا ميت لا حي وما هوش عندنا. جاء واحد، مشينا عملنا دوره ومشينا طوال في شيرة باردو، ثم واحد تكنة متاع الجيش ما نعرفش علاش اسمها، مشينا لها في نهار حر يحرق، النار تحرق في قلبي والشمس تحرق من فوق. مشينا قال لي راجلك هو هاي نروح وكهو ما عادش نجم، هاي نروحوا ما عادش فيها وين. قلت له انا ما نروح الا ما نسمع بزهير وين. رجعت لقرجان، ثم واحد ولد حلال جا وش قال لي راهو زهير حي وراهو في القرجان، هاو هني، اما راهو حي. قلت له راه مازال ما ماتش. درنا رواحنا، شنو درنا رواحنا وروحنا هيك الدار تحلى، نمشي ونجي ليل كامل، نمشي ونجي هذاك هو تو باش يقولوا زهير مات، ما عادش ما نستنى في شيء الا حياة، الواحد ما يلزمهاش ويأيس منها. انا ليلتها ايست من الحياة، قعدت نستنى. جاء الصبح، جاء واحد كما يقولوها يضرب في السماء وطلع علي هكا من الباب. انا حليت الباب، قلت له: زهير حي ولا ميت؟ قال لي: جايبت لنا ارهابي تقولنا حي ولا ميت؟ يا ودي صلي على النبي، شنو ارهابي؟ شنو هو الارهابي هذا نتاعك؟ ماهوش ارهابي. طل ولدي الاخر وليد من البيت، قال لي: تبع النهضه. مش تبع النهضه، لا تابع حتى شيء. طل وليد من البيت: ايش ثم يا امي؟ قلت لها: واحد جاي. يا ودي زهير هوش حي ولا، وقدرة ربي ما يموتوا كلهم، لكن شهادة. ما حبش يتكلم، حي مش حي. أنا أقول لي حي وسيب برا يمشي على روحه. خرج وليد هكا عامل اللحية. أي قال لي: شنو هاك عندك إرهابي يا أخي؟ يا ودي صلي على النبي، اخطاني منك، قول لي زهير حي ولا لا؟ ما يهمكش فيا، حتى انا ارهابية ما يهمكش فيا، نحب ولدي هوش حي. شد صحيح، وبعد قال لي: تعرفي شنو؟ ولدك هون حي. يا ودي وين؟ الله اعلم. دار راح ومشي. مشينا عاد من غدوه، خوي والجماعة الكل الحق مشوا سهلوا، وراضي نصر الكل وقفوا، كل يجاروا من الخارج للداخل بصراحة، يجروا معانا. وزهير شنو؟ زهير حولوه لل9 افريل اللي تو هون محوه اصلا، حولوه 9 افريل. نضنا على الصباح مشينا ل9 افريل، خرج لنا زهير واحد ما تعرفوش، محطم من كل شيرة، دقدق. خرج قعد معنا شوي وقال هيك، جبده وخطفه وقال لك: هو ما كليتيه؟ هو حي، ورغم اللي هو ما لازمش يعيش هو حي. قلت له: باه. سكت قعد. والله كيفاش بنزيد نحكي لك؟ مشي باش ما طولتش المحاكمة ما يمتاع في سنة زعما باش يحاكموه. كاني نتذكر هيك مشو حولوه باش يعدوه على المحكمة. زهير جايين من الداخل ومن الخارج والجماعة الكل، وتعرفوا كيفاش جايين كلهم الزهير. بصراحة المحكمة تملأ وتفرغ، ومن برا ومن داخل. زهير قال: ما ندخلش ما ندخلش. يجي المنكبي هذا، كان صدقني ربي اسمه وليد المنكبي ولا يا ربي مكرم، يجي يحكم عليه على البلاصة عامين و4 شهور، لا شافه ولا يعرفه ولا حتى شيء. كلمة الحق ما سمعهاش منه، ما قعدش يستنى. نجم انت تونسي وعربي ومسلم، نجم تستنى حتى لا هو يدخل لك ويجيك. لا، هو كيف رفضني حكم عامين و4 شهور. خلطنا هنا عبد الوهاب معطر وخلطنا الكل. المهم اللي يجي قد يجري يجري. مشينا الباقي، رجعنا 9 افريل، دخلوا زهير غادي. ما يتصورش، ما يحسبهمش باش يحبسوه هكاك، معناها الحكم ما يحسبش هكا. حكموا عليه كما حبوا هو. بعد يمكن هزينا له، والله ماني عارفه مشينا له زيارة في 9 افريل ولا ما مشيناش، نهار اللي ما مشيناش. حولوه طول المرنقي، المرنقي ومعاناة المرنقي، وشدوا غادي، ما عملوش الحم، ما رحوهش في الماكينة. أما زهير مشي، معناها تم يسل زهير حتى ولا العظم، هذا العظم والله ولا جوعي. كل وين نمشي نزوره زهير نلقاه نقص. القفة هذه ما يقل منها شيء، يهزوا هم كان نهز الزيارة يحطوا معاها تفش. تصور أم ونبدأ نعمل فيك القفة وننظف فيها باش ولدي ياكل منها على الأقل. نبدأ قاري حسابي حتى في يخلي حاجات، يخلي كسكروت مثلا على طول الأسبوع. خاطر قال لي: يامي ما تجينيش مرتين في الجمعة، عندي الحق في مرتين. نمشي مرة واحدة نوصل له، يحلف ويعاود، قال لك تفش ويخلوا له هيك من قفة، نقعد نفارع فيها وكيفاش أنا نلمها. قال لك يخليها لي الكل. هذه هاي مخلوطة يمكن بهاك العصي اللي عندهم ملطخين راهم بالدم. أما قال لك القش فيها محطوط الماكلة من فوق فيها التفش نتاع الصبابط لوطة نتاع القاع. قعدت هكاك نمشي أنا نزوروه، أنا نمشي ونجو. ما وزروسة شدوه الوجاع نتاع سنية السوس، ديما زهير مريض. كل الحق في الأول نمشي وحدنا، وبعد تبرع خويا اللي يخدم في وزارة الاقتصاد على الصباح كل يوم يهزني ويوصلني. البوليسية يجوني الفم الباب، يتبعونا يوصلونا نوصلوا الحبس. توا عباد جاية تعبة ومساكن نقدرهم، وجايين من بعيد، من شمالها من جنوبها، الكل جايين لأولادهم. أنا يعدوني، أنا كي نوصل يعدوني طول، ما يلزمنيش نقعد في البيت الانتظار ولا نستنى شوية ولا نحكي مع حد. أنت طول طول. ويخرجوا اللي غادي يخرجوه، اللي مازال ما دخلش وما شدش الصف يقولوا له اخرج اخرج. يا ودي العباد ما يمسكوتش، وانا ما نحبش نعيط، ما نجمش نعيط، وما الله غالب استانست هكا. قال ادخل ادخل اخرج اخرج. نمشي ندخلوا زهير، ما تتكلموش، ما تقولوا له حتى شيء. هاو زهير شنو يحكي لنا، بدون البنات الكل، بنات خواته الكل يتكلموا بالطليان. تعدت هيك سلامات، كل الاخبار الكل وصلوها لهم اللغة الطليانيه. نهار من النهارات فاقوا بيه، فاقوا كل وين يحلوا الانترنت يلقوا الكلام خرج. جول هاك الولد اللي يعس، اللي دخل فينا ويعس عليه، قال لك لا انت تخلي فيهم يتكلم. راني ما خليتهمش يتكلموا، طرش يقولوا ما نعرفش عليه. سهلت عليه بعد وينه فلان وينه، قالوا لي لا جا من يسكن في تونس يا اخي، عمل حادث مرور مات، انت عايش تسالي عليه. قلت لهم والله هكاك، خاطر هو شد ايامات معاي، معناها ديما شد نتكلم. نمشي ونروح. زهير القفة يحلف ويعاود، قال لك لا توصل لي كان حاجة بسيطة، وانا نعد على الايامات حتى من الغلة منين نهز نعد كل يوم ياك عيب على الاقل، هذا اقل شيء. التعذيب والكلام وهو ما هو ما يسكتش، نوعه ما يسكتش. يشد البوليسية قال لهم انتم نهار شدهم، قال لهم بصراحة انتم تاخذوا في راي بن علي، كان يقولوا لكم عذبوا عذبوا اقتلوا اقتلوا، راهو خير لكم، كنت تفيقوا على رواحكم خير لكم. خير المرئش اللي كل ديما زهير يتكلم ما يسكتش، الله غالب لسانه زي في البرة زي الداخل، ما حبش يسكت لا من بوليسية ولا شيء. مشينا نهار من النهارات بنت القفة نمشوا ونجوا، القفة يرجح. أنا عامل ذراع، قال لك نهار شدنا واحد بدلو. مشيت للمدير شو اسمه هو هشام العوني، قلت له عيشك الله يرحم والديك، راني ما نوصيك على شيء إلا زهير يا خويا، احبسوه اربطوه إلا العذاب والإهانة لا. باهي باهي. نهار من النهارات جا زهير طرشني حكى لنا على واحد جا غادي، اسكتوا ما عادش عندكمش برطاب، احنا برطاب زهير ما علينا، والله ما نكسبوه في دار، ما علينا البرطاب. قال لك البرطاب اللي يعرفون وين وما حشيش بيه وما نتعرفش بيه. يوصل هكا الراجل يجيبوا لنا واحد اخر. نهار اللي كلمت انا المدير قالوا له حتى انت معناها ما تسامح. جابوا لنا واحد كان صدقني ربي ناجي، ما نعرفش انا نعيط له ناجي، هو الله اعلم شنو. ما تكلمش ما تكلمش، شد يقول البنات ما راح نجي جايين، يقول ما عادش يجون الجمعة الجاية ما يجونيش، انا ما نجمش ما نجيش. منهم نهار بعد ما عذبوه وقالوا لا ما تتكلموش، زهير ما خرجناش. قلت لك هو هذا سيء، خذي صاحب الامانة امانته. القفه خلطوها عليا في المرناقي، وقت اخوي مازال ما يمشيش معاي والله، في المرناقي القفه خلطت، ويتمين ويحلف لهم يقول لهم كون تنقص حاجة رجعوها لهم. مشينا لا اله الا الله. تعدينا ديما، تعدينا بالمرج هكا والعذاب هكا للا تعدوا وكل عامين. نهار بوه عمل اعتراض في مسكين، ما هو ما في باله هياله باش ولده يخرج. مشى عمل له، قال له راني باش راني جبت لك العفو باش الزين يعفو عليك. انا يعفو علي الزين؟ بدا يعيط ويصيح على كبر صوته، والشاهد ربي البوليسيه اللي واقفين حذاه هذوكم اللي عاملين رواحهم حاجة اخرى. صدقني من الاربعة حذاك زهير هكا حذاه، وهم منا ومن واللي من قديان واللي من تالي، وكله زهير يصيح يقول يمشي زهير يعيط ويصيح يقول له راني سامحني، راني يا بابا ما نقبلش من بن علي، إذا كان يعفو علي راني نتركن هنا ونقعد مانيش خارج حتى كون يخرجون. شدوا ليلتها عذاب، عذبوه بالحق ليلتها، عاد العذاب الأكبر. حطوه في هاك ما عادش نسميها تحت الأرض ولا ما نعلمها شنو، يحكي ويعاود في الظلام هكاك. نحوا له حوايجه وخلوه هكاك في الشتاء جانفي ولا في الصيف ولا ما نعرف، هذه نظهر لي مؤخر كان في الشتاء. مشى قال لك والله العظيم نمشي هكا ندور حاجة كي الزاوره محطوطة بطانيه، قال لك الدب، قال ولا نعرف الظلام، قال انا راني دخلت القبر قبل لا نموت. منين جاي يحكي؟ قال انا راني دخلت القبر قبل لا نموت، راني ما شيء ممكن ياسر القبر رضوى من هاك. خلوه غادي نص صباح حتى للقريب، كان قال خرجوني كان قريب 11 وهو هكاك. مشيت نمشي نزورو، اش نعملو ديما حنا مرعوبين. نهار مرض بظروفه برشا تعب، جابوه ظهر فيهم باش ياخذ الدواء. اخته نجيبه تقول له، مشت لهم قلت لهم راهو خوي لازم الدواء، راهو عنده بالكش الكلاوي. قالها الحمد لله اللي الكلاوي صار مش منا احنا، يا ودي راهو من عندكم انتم، هو راهو يا مريض بالكلاوي اكثر من الزروس صار ما عادش ينجم لا يرقد لا لا نار. جابوا له الدواء، جابوا له قعدتين حرابش من غير تاريخ، بيض هكاك حطوهم له، قال له يا زهير اشرب في اللبابو، زهير رجعهم ما عداهمش. يشد وقت اللي في القصبة متاع ساقه في الغلوظ اللحم يضربوه بك الصباط متاع الجيش للمات، والله العظيم نقيس فيه مك صوابع بريل اللحم هكا، لا هزوه لطبيب ولا استعرفوا بيه ولا حتى شيء. ضربنا الحق. مشيت ناجي هذا اللي يقولوا له هذا يعس علينا ما يخليناش نتنفسوا اصلا. قلت له علاش بينك وبين زهير؟ قلت له قول لي شنو هو لكانك انت عندك بين يقري معاك يا عندك بها بونتو، ما هوش هذا كله صايت بن علي باش نتعذب زهير هكاك. قال لي لا والله لا، خدمتك ضد زهير هكاك تعمل له ما يجيش راهو ما يجيش والله. انت بديت نحلف بصراحة. قال لي ما ناقص كان بتطلبي مني بطاقة تعريفي. إيه قلت انا تسخيني حايره من الغل، راني لا نعرف لا باش نجيبها لا في 24 لا حتى شيء. قال لي قلت له انا كانت عليانيه عندي رجال يجيبوها لك في 24 ساعة بطاقة تعريف. اقسم بالله يا جماعة العمري نحساب راجل يخاف هكاك. الراجل تحشى في ركنه في شوكه الكواهت كله يرقل هك. راني والله ما عندي ضد زهير شيء، راهي خدمتي راهي خدمتي. ما لا قلت له ماهيش خدمتك، انت ضد وشديت في الضد صحيح باش تجيبي لي بطاقة تعريف زاده. وانا غير هكاك نتكلم وانا نفرج على قلبي برا. مشيت روحنا وقتها الراجل زهير ما عادش تو ولا ما عادش القفه ما عادش يقبلها بصراحة. جاء جماعة مش عارفه لازمني نذكرهم ولا لا، اللي جابوا له القفه قالوا لي تهزاها زهير ومشوا معانا. مشوا قفة وين تبان حدا قفة امه ما تبانش، قفة امه عادي، القفه هذه تبارك الله من كل خير. جا زهير طلع عليها قال لا هذه مش قفة امي، وامي ما تنجمش تصرف القفه هذه فرد جماعة مستحيل. تو ترجعوا القفة لأمها، ترجعوها كانها مازالت هنا، ولا إن شاء الله تخلطوا للدار، القفة راني مانيش قابلها، مانيش متاعي. شدوا صحيح، احنا روحنا وصلنا الدار، رجعوها. قال لهم الجماعة تعرفوا شنو يا جماعة يلي مربوطين الكل، قال لهم بروا هذيك القفة إن شاء الله صدق على ماليها، أنا راني ما ناكل منها شيء، قولوا صحة وشفاء، أنا راني حتى جرام ما ناكل منها، والله ما ضاق بالكل. كلوا الجماعة. وبعد مشيت باقي جاي واحد آخر باقي نهار هزني، لا عاد قال لهم القفوف بتجي تولي تجي من عند الناس، أنا نرفض، يا يحطوا اسمهم يا راني نرفض، منين بجتني أنا بعثها لي بن علي، نرفض ما نقبلش. رجعوا لي القفة النهار الآخر، إيش باش نعمل؟ رجعتها لماليها علي بن سالم الله يرحمه، قال لي هزيها نمشي معك، وهزي القفة ونهزها زهير. قلت له يا عم علي تعرف راهو زهير رفض القفة الأول وتزيد هذه راهم باش يرفضوها. قال لي قلت لك باش نمشي معاك، نمشي معاك وزهير توصل للقفة متاعك، ما قبلهاش، رجعها. رجعتها هني، قلت له زاد والله ما نجم نذوق، انت تنوع فيها وتريقل، وانا بنحطها قدام الاولاد وياكلوها ولا يبغوا يذوقوها زاد، ما كلوش منها، ما كلاش منها اخوه، مستحيل يقبلوها. عايش كان عليه هز روح بها مسكين راسنا، ما نعرفش داره وين، في جندوبه ولا وين، باش يرجعها في وسال، رجع كالفاف ومشى على راحه. نهار من نهار جات يجوا العباد يزوروا يطلوا، جت صوفي قالت لي نبغي نمشي معاكم. انا تمشي معانا يا ودي يهديك ربي، قلت لها مش مدخلين. قالت انا باش نمشي ونحاول ونعمل ولازم يدخلون. جا المدير قال لي شنو يا اخي جوالات تجيبينا في الاجانب؟ قلت له راهم هم اللي جو، مش انا نجيب فيهم، هم اللي يخسفوا الطياره وهم اللي جو. وليت قال لي هذه راهي مش داخله، هزوا لها اوراقها الكل، فكوهم لها ودخلوا قروهم. وبعد قال لي بري انت هزي القفه والطفله تدخل معانا للقدا المدير. لا يا بابا، قلت له عديها على غافل، والله ما تدخل داخل من الصور، ما تدخلش بنت الناس تقعد، مانيش ماشي اليوم، بطلت مانيش زايره وهي مش لازم. هو يا اخي من حرم كان من هكا. قلت يا تخليها هنا في البر في الكاكا تصمت كيما العباد، يا راهي باش تدخل غادي راهي مستحيل السبعه، وانتي واحنا ما نعملوا شيء، واحنا قلت لهم انا نعرفكم انتم شنو ونعرف شنو حياتي، ما تمشيش. باش خذا بخاطري شو اسمه، خلاها واقفه غادي، واقفه ثم حتى جيت ودخلت وصلت القفه وما حكيناش حتى برشا فيسع. ماني قلت لكم راهو اول وحدين يدخلوني انا باش ما نحكي لحد وما يعرفني حد وما يشوفني حد. ان شاء الله يسامحوني اللي في الحبس الكل واللي عندهم المساجين الكل، خاطر انا ظالمتهم. يبدا يقولوا لي ايش تحسبي روحك؟ ايش شنو؟ نقول لهم يعلم كان ربي انا ايش تحسب روحي. انا ما نحسب روحي حتى شيء. نحسب روحي راهو قانون تونس يعمل لكم هكاك. ما ندخلش انا قبل العباد. عمري ما ندخل قبل العباد، لكن حتى يبدا في صف عادي على حاجه بسيطه. نشد الصف حتى يجي طريق يدخلوني طول، والعباد تعارك، تبدا وتعارك وتسب، وعندهم الحق، ما انا معاهم مانيش، خاطر هم ساريين من عقب الليل وانا جاي خطر. الزيارة الفردية عمر هذاك زهير عامين، الزيارة الفردية مستحيل. ندخلوا ما بين القضبان، يقول لي ما تقربيش لحد، فصلك نتاعهم ما تقربيش، معناها للحديد ما تقربيش بالكل. ما تعدت حياتنا الحق مرة مشيت أنا روحنا. خديجة كيفاش خرج من الحبس وشنو اللي صار وقت اللي خرجوه من الحبس؟ أي. كيفاش صارت وشنو اللي عاش بعد الخروج؟ وقت اللي خرجوه؟ أي. وقت اللي خرجوه زهير وقت عامل ضراب على الطعام. خرج ماني قلت لك رفض هذاك العفو الرئاسي، رفضه. خرجوه أنا قبل مش عارفة. في ايامات، ما ايامات اللي كملهم ما من 4 شهور، في بالي هبطهم له السليتي. وقف قدام السليتي بالحق، مشينا لها المحكمة، وقف قدام السليتي: يا زهير اسكت، يا زهير اسكت. زهير يتكلم على كبر صوته كما تعرفي. يهديك ربي يسكت يا زهير، يقول اخطان، وهو تط على بعض على بعض: يا ظلام، يا بيكم، يا عليكم، اذا كانكم على بوليسية بن علي، اذا كانكم على بن علي، اذا كانكم. سكت سكت الراجل، بعد قال: لا من فضلك، هكا هو يز. وانا حكم عليه بعد، وبعد عدى السجن وتعدى، وهو بغى يتعدى، يجي لك يمشي لك باش نمشي. كلموني في الليل مع ماضي ساعتين 3، نهز التليفون: الو، كانت تشوفي ولدك راك تخلتي ولا ما تخلتيش؟ ولدك في شو اسمه، هزوه لسبيطار بنزرت. يا كيفاش يهزوه؟ هو في تونس ويهزوه سبيطار بنزرت؟ قال لي: راه ولدك في سبيطار بنزرت. انا للصباح عطيت حكامي الرب. انا من نهار اللي هزوا زهير نستنى فيه امتى بيجيبوا لي زنازة، ما نستناش في العفو منهم باش ما وحتى وصدقتهم، يعني نحسب بالحق راني نحسب هزوه. قعدت قلت لهم: الحمد لله يا ربي، لا عندي لا كرهبة ولا طيارة ولا بسكليت، نبرك غادي للصباح. جوني جماعة سمعوا، قالوا لي راهو سهل، قالوا زهير لا ما لا هزوه البنزرت ولا حتى شيء. هم بونتوا في انا وفي ام زهير وفي اخواته وفي خوته وفي ال famille الكل. اللي عملها صح عليه، ما عرفش حياته راهي كيفاش تو. تعدينا كل سنين اللي تعدوا. يا ناس راكم عندكم الكبد، صدقوني انت مرجع شين مرجع ولا غبت عليه جمعة، كل جمعة نمشي ونمشي مرة أخرى. وقت اللي يجوا الأجانب نمشي معاه، يجي حد يوصلني ونمشي معاه. المرج اللي شفته واللي ذقته في حياتي عمري ما تقولوا هالعبد كيفاش تقعد حية تو. وديما: يا أمي ما تخافيش، يا أمي ما تخافيش. يوصي خواته، يجي يقول لهم: عيشكم ردوا بالكم، ديما روسكم الفوق، ما تهبطوا همش لي واحد، ولا تخافوا ولا تعرفوا خوف. انا عارف روحي ايش عملت، وانتم اعطوا حكامكم الرب وان شاء الله تسامحوني وكهو. شنو هي طلباتك خديجة؟ نعم. شنو هي طلباتك بالنسبة للفقيد؟ سمعتكش. طلباتك شنو هي؟ انا طلباتي اللي عذب زهير نحبه يجي يستعرف، يتعذب كيما يتعذب زهير قدام عيوني. نطلب من عند ربي، لما عذبناش احنا يعذب ربي، اما نطلب اللي هم يستعرفوا علاش يعذبوا فيها هكاك. طلباتي كل واحد هز قال كلمة في زهير وعمل لها هكاك يلزم يتعاقب. الحساب في الدنيا، ما هم حاسبوني في الدنيا، ما خلوش حساب اللي بيحاسبني ربي بيه، هم حاسبوني في الدنيا. انا نحب نتحاسبوا قدامي. هذاك هو، نطلب ربي سبحانه وتعالى ينتقم منهم. والا زين العابدين بن علي، صدقوني يا جماعه، زين العابدين بن علي مع زهير يبدا يقول لي: يا امي هاو زهير، هاو زين يسمع فيه الخط نتاعو، عنده شكون يوصل. يقعد ساهر معاه للصباح، ويبدو صحابه الجماعه الكل ساهرين على ال forum، وزهير يقول لي: تو والله الزين معاه. يقول له: تكلم، يقول له بك الكلام الخايب، يسمع الكلام الزين. اذا كان هم توها جماعه التجمع اللي جو شادين الصف باش انا ما نقولش كلمتي، ما نقولش الحق، وجايين قدام الهيئه ويتكلموا، يتفضلوا يجيبوا لي الزين. اذا كان ما بكاش بدموع الدم ما عادش انا خديجه اليحيى، على خاطر يعرف راح شنو يعمل. زهير قال كلمة الحق، ويا ناس راكم شاهدين، راهو ما قال كان كلمة الحق. قال له سارق ما هو سرق، قال له ينهب ما هو نهب، قتل العباد، انكر، غدر، ما قال له حتى شيء. ما تكلم كان على الغدر اللي عمله الزين وحده. وإذا كان فيهم الحياة واحد منهم يجي قدامي ويقول راهو زهير عمل غلط. زهير من انتقام على الحياة. واحد قاري خاسر قرايته، يستنى فيه بوه نهار اللي مات بوه. زهير أنا وقتها روحت مع خوي أو حاضر تو هنا، صدقوني لنقد نقعد على كرسي، يا ودي قعدي ما تمشيش. قلت لهم ما دام زهير حي في النفس أنا نمشي الحبس ما نقعدش. مشيت جو جابوه 4 متاع الصباح، جونا فيقوه قوم ايش ثم؟ يقول قال امي مات. قالوا لا لا، واحد من العائلة ام شد صحيح امي، قال طاحت قدس اقسم بالله، قال طاحت عاد في القاعة. والحمد لله حتى في الحبس ثم المشاجين اللي شو اسمه يروفوا عليه ويوقفوا معاه. ناضوا الكل سكروا البيب وخلوه. زهير جابوه لي 4 متاع الصباح، قوموا قوموا ها يا عباد. البوليسية من آخر النهج هذا ساهرين ما عارفين بيجيبوه. جماعتي جيراني الكل يقولوا والله العظيم البارح نحسبوا الزين جاك، لا قلت لهم هو الزين راهو جان وهز العز ما عندي. حتى بوه ما ماتش، راه مات عادي، مات من القهرة من الحمصة، شنو واحد لا جهد لا حول ولا قوة إلا بالله، مات بالحمصة. طك طاح. قام الصباح بنتي مشات تخدم، شرب قهوة، وبعد نبت زير عليه قلبه، مشي ناس شكر يجري، هذا شكر قال لي يما يما راهو بابا، معناها بابا تشبيه مش عادي. مشيت نجري لقيت الراجل سيء باش يموت، اشترى سقيع على الفرش واشترى الاخر على الفرش والاخر على القاعة. هزيت بين هو هزوا معاي وانا مريضة نكمل على الاخر، هزوا معاه طلعناه على الفرش، وبعد تالي غطيته وشاهد شاهد نجيب على كبر صوتها، شاهد شاهد يا بابا شاهد. اعطتها شرب ماء اطفئت، لا مشي على روحه. يا بابا يا بابا، قلت لهم والله العظيم راهو ابوكم مات، كان عينكم تحملوا، كان عينكم ماناش احنا رانا حياتنا الكل باش نتعدى هكا، الكلنا باش نموتوا ما دام الزين الحي، رانا كلنا باش نموتوا واحد واحد، نموتوا سقطة قلبية، نموتوا ما نعرفش شنو، باش نموتوا واحد واحد. وعمل على رواحنا. حطيته مشيت ناديت الخوي هذا جاء عبد الله، ومشيت للجيران برا، ومشوا عيطوا لي الجيران، قال لي راهو هذا هو توفى. قلت له انا نعرف انا توفى، قلت له غمضته ولا قلته وسقيته وسيء، ما بك ما تبكوش، احنا مازال عندنا جهد باش نبكوا، ما عاد يبكينا شيء، ما عاد سيء. قلت لك عاد جا زهير البوليسية سيبوا زهير قاع هكا حتى المشوار اللي قعد وعامل ضرب جوع باش نعطوه كاس ماء، جابوا كاس ماء وكاس حليب سخون، خاطر هو عنده قداش وهو ما ياكلش، لا ما ياكل لا يشرب. علاش؟ خاطر تعملوا له حاجة. شنو باش نعملوه؟ باش نقتلوه؟ رجع غادي كبر الراجل هذا البوليس وهزنا الكوجين، قال لا، وهم في الكوجين اللي حاجة طباق وحليب شرب، اللي لقى قهوة طايبه شرب، المياه الفريجيدير فرغوه يشربوا وياكلوا. قلت لهم انا علاش انتم تاكلوا وتشربوا وانا ولدي باش خلي يموت يا سيدي، يموت عندي خير ما يموت عندكم. وهزوا خطفوه وروحوا به، رجعوه الناس كل ما لا جابوه في دفينه ولا حتى شيء، هكا ما شفت بوك هنا مات، ومشوا على ارواحهم. شكرا. باش نسمعوا توا شهادة رفيق درب زهير في الفضاء متاع تونيزين اللي هو السيد فؤاد بوزواش ديسبتيكوس، باش يقدموا السيد سلاح الدين راشد. تفضل سي سلاح. الشهادات ما زالت متواصلة، لذا نذكركم بوجوب إبقاء الهواتف الجوالة مغلقة، التفضل بالتزام الهدوء التام، عدم التصفيق وعدم التصوير. بطل آخر من أبطال الكلمة، شاهد آخر، هو طبيب ومثقف تفطن لأهمية الكلمة ونالته الملاحقة الظالمة سنة 1991، وشارك مبكرا في فضح ممارسات الاستبداد عبر وسيلة الانترنت. هو الدكتور كان يمكن أن يكون عالم طب الطفيليات، ولكنه اكتفى بممارسة الطب العام مضطرا. تفضل سي فؤاد بوزواش. بارك الله فيك. الشهادة متاعي اليوم أكثر منها c'est un devoir de mémoire. مانيش باش نحكي على شنو صار لي في أول التسعينات، خاطر بالنسبة لي صحيح أنا سجين سياسي سابق. توقفت في الأول التسعينات وعديت 20 شهر حبس، وصحيح ما كملتش الاختصاص نتاعي، حليت عيادة طب عام، لكن مش كان عيادة طب عام، راهو الطب العام ماهوش ناقص حتى شيء على الطب الاختصاص. ونعتبر كونه الحكاية هذه صفحة وتطويت، خاصة بعد ما نشرت المقال متاعي في نواة عام 2012. بالنسبة لي ma résilience est accomplie et le devoir de mémoire بالنسبة للحالة اللي صارت لي قمت بها. والشهادة متاعي إن شاء الله مش تحكي خاصة على التجربة متاعي الشخصية في ما يسمى ب la cyberdissidence. كما قلت في الوثائقي السابق، كونه انترنت دخلت لتونس في اول التسعينات، لكن ما ولات مش نقول démocratisée شوية كان في عام 96. عام 97 اول ما دخلت، ما عملت اول abonnement نتاعي الانترنت، والابحار نتاعي خاصة امور تاع خدمة، les emails et cetera. تونس عام 2000 دخلت الألفية الثالثة بسرعة 56.6 kilo-octets par minute. في الفترة هذيك بديت par hasard، vraiment par hasard، تعرفت على أول مواقع ناقدة للنظام اللي هو Le TAC، ثم منتديات. فما واحد مش معروف ياسر، منتدى Fortune. ومنتدى Fortune هذايا Fortune Tunisienne، هذايا اللي سميت روحي فيه Decepticus. علاش اخترت اسم Decepticus؟ اخترت حاجة ما بين la déception، le scepticisme، وحاجه لاتينيه، puisque نحكيو على des forums، وكل forum la consonance latine et cetera. Donc اول مشاركات نتاعي في منتديات انترنت على منتدى Fortune، ثم في اكتشفت منتدى ال CNLT. منتدى CNLT صار لي فيه اول clash كبير مع واحد مشارك اسمه ابو ذر. هذا ال clash الكبير هذا il a été immortalisé par Tunis News، خاطر حطيت الوقت الحاضر موجود على Tunis News، والجمعة اللي فاتت مشيت قريته باش تذكرته. C'était à propos قد تساءلت تساؤلات، حبيت نفهم شنو اللي صار لي، علاش توقفت في عام 91، علاش تحكم عليا، علاش عديت حبس، خاطر وقتها ما كنت فاهم حتى شيء. Je ne comprenais rien du tout à ce qui m'était arrivé. Bon. وفك الفترة هذيك في جرة ال clash هذاك تعرفت على Tunis News وعملت l'abonnement نتاعي فيها، وعن طريق Tunis News اللي الواحد لازم ديما يذكروا بالخير سي مهدي غربي، Tunis News اللي عملوا شيء كبير ياسر للاعلام على اشكالية جرى في تونس. في جويليا 2001 il y avait une information Tunis News sur la naissance نتاع موقع مسمينه sympathique تاع Tunezine. Un clic كنت على ال site تاع Tunezine. الواحد لازم الموقع Tunezine كان فما زوز حوايج، كان فما ال forum التونسي، فما زوز منتديات، فما منتدى التونسي. ومنتدى تونيزين. منتدى التونسي هو اللي كان مفتوح للعموم، ومنتدى تونيزين كان منتدى مجعول للمديرين، المدير متاع الموقع والمعاونين متاعو. وقتها كان فما تونسي زهير الله يرحمه، وواحد اخر اسمه حسونه اللي عمرنا ما عودنا شفناه، كان بعد ما توفى زهير الله يرحمه عمل كلمة برا في ال site تونيزين. وخلطت وقتها على اول مشكل مع شو كيما la censure على الانترنت. صار تبليغ على ال forum التونسي، على المنتدى التونسي، على كونه منتدى نتاع غير اخلاقي ومعادي للسامية. ووقتها تونسي بعث لنا الرسائل البريدية اللي صارت بينه وبين l'hébergeur نتاعو. وقتها ما نجمش يتفاهم بالكل، و l'hébergeur خاف، apparemment جاتو معلومات على كون ال site هذاك فيه حوايج ممنوعة في القانون الفرنساوي، l'hébergeur était français، وتسكر ال forum التونسي. وخذا وقتها زهير la décision باش ال forum تونيزين اللي هو pour les administrateurs يتحل للعموم. وهكذا كانت ولادة منتدى تونيزين. في المنتدى هذاك تعرفنا على بعضنا الكل، خاصة يسميون le noyau dur نتاع تونيزين، اللي هو كنا lecteur assidu اللي هو طيب معلى، عمر خيام، محمد بوريقة، وصوفي خلطت صوفي بيكاريك، ما نجمش ما نذكرهاش على خاطر هي اللي حافظت على موقع تونيزين وعلى المنتدى. ما ننساوش حسونه رغم اللي ما عرفناش شكون هو من بعد. المنتدى كان يصيروا فيه des échanges معناتها très variés من الانواع الكل، ما ثماش حتى que ce soit politique, que ce soit les différentes tendances politiques, les différentes tendances de pensée, de réflexion. وكان ال partie الثانية نتاع ال site هو الايماج، اللي هو المجلة الالكترونية نتاع تونيزين، اللي كانت كنا نحاولوا ننشرها بطريقة مش نقول régulière، بصفة منتظمة، معناها بصفة منتظمة، سامحوني، بصفة منتظمة كانت تصدر المجلة هذه. وكنا نعملوا comité de rédaction، مجلس نتاع ايوه تحرير، باش نقرروا شنو ننشروا وشنو ما ننشروش. كنا نختاروا المنشورات من احسن المساهمات في المنتدى، والا فما مساهمات خاصة نتاع الاعضاء نتاع المنتدى. في من اهم الحوايج اللي صارت في منتدى تونيزين، فما حاجة هامة ياسر اول مرة تصير وقتها في منتدى، هو سميناها ال conférence de تونيزين. صارت في ماي شهر تقريبا ماي 2002، شهر ما قبل ما يتوقف زهير الله يرحمه. ال conférence هذه تاع تونيزين منتدى، مش منتدى، carrément c'était carrément conférence نتاع نهار كامل نقاشات على des thèmes معينين، وباش نخرجوا ب اقتراحات كيفاش نجموا نخرجوا بتونس من الديكتاتوريه اللي هي فيها. ناقشنا برشا حوايج، ناقشنا السياحة، ناقشنا الامور الاقتصادية، ناقشنا الامور الثقافية. وتحفظت ال conférence هذه بتاع Tunezine على ال site نتاع Réveil Tunisien. وقتها توقف التونسي الله يرحمه اللي اخبرني بالتوقيف بالكون توقف هو سوفي. كل نهار كنت ندخل لل site، كما قلت لكم كنا 56.6 kilo-octets par seconde. طريقه الدخول نتاعي من تونس كونه نعمل فما البرمجيات اللي qui aspirent، تعمل des aspirateurs de site، j'aspire le site وبعد في عقلي نقراه hors connexion. اخبرتني سوفي عن طريق ال Yahoo Messenger كونه تونسي توقف. وفي الفترة هذيك بالثقة اللي كانت بيناتنا مع ما بين التونسي طيب معلم، محمد بوريكا، سوفي، التونسي يعرفنا الكل يعرفنا شكون نحن بالوحدة الحقيقية نتاعنا. نهارتها خفت، قلت هذايا مش نخلط عليه قريب مش يتم التوقيف تاعي. ليلتها ما رقدتش، ليلتها نستنى فيهم وقتاش مش يجيو ويوقفوني. ونذكر وقتها اعلمت الكاتب العام تاع نقابة الاطباء اللي كنت اني منتمي لها باش يكون في باله، خاطر اني كنت عضو زاد في النقابة في سوسة، وباش يكون في باله الله اللي قادر اذا كان صارت لي حاجة. النهار الاول تعدى، الثاني تعدى، ما ثم حتى شيء. ما عاودتش دخلت connectيت على Tunezine لمدة بعض ايامات، على خاطر site بطبيعته توقف، النجم والشرطة ياخذوا les clés المفاتيح نتاع الموقع واوقفوه. سوفي نجمت ترجع الموقع، عندها une sauvegarde، وحتى كي رجعت الموقع، كي رجعت له لل site ما رجعتش بالشخصية نتاعي Decepticus. قعدت بضع اسابيع نكتب بشخصية باسم مستعار اخر اسمه Castaway، يعني naufragé، ما نعرفش كيفاش تقولها بالعربي، يعني كيفاش؟ الناجي. كحبيت. اللي نذكره مليح في الفترة هذيك مقال كتبه عمر الخيام، عمر الخيام محمد بوريقة اللي entre parenthèses تسمى فلتة فلتة الدار، لكن مش فايق بروحه. نكمل في ال parenthèse نتاعي. عمر الخيام الكتابات نتاعو الساخره، الكتابات نتاعو ببرشا لغات، ما كنتش نتصور بالكل كونه اول مرة في عمره يكتب كانت في Tunezine، ما كانش يكتب بالكل. اول مرة يكتب حاجة c'était pour Tunezine. عاد وقتها توقف التونسي، كتب مقاله رائعة اللي توري كونه حتى حد ما هو nul n'est indispensable. تصوروا كونه كي وقفوا زهير وكي وقفوا التونسي مش تقف، لا ما وقف حتى شيء، بالعكس رجع ال site، رجع اكثر من اللي كان قبل، واللي كان عمره اللي ما سمع به سمع به، واللي عمره ما شارك ولا يشارك. وقعدنا نتبعوا في الاخبار نتاع التونسي الله يرحمه عن طريق الاخبار اللي يجيبها الله يرحمه خالو القاضي مختار اليحيوي، كان يشارك في المنتدى، يبعث لنا الاخبار، كنت نتواصل معاه زاد بال les e-mails. Bon قد ال site تبدلت ال forme نتاعو، حتى الاعداد نتاع ال e-mag نتاع المجلة الالكترونية تبدلت. وفك الفترة هذيك نتصور اكثر واحد تعذب، اكثر واحد تعب هي سوفي. صوفي وقت حبت تجي تزوروا لهنا في تونس، تم ترحيلها، بيتها ليلة كاملة في المطار وما خلوهاش تدخل تونس وترحلت. صوفي عملوا لها، فبركوا لها قضايا في الخارج، في فرنسا، وشوية ولا طردت من الخدمة نتاعها في جرة l'activité نتاعها على Tunezine. مع العلم كونه للوقت الحاضر الموقع اللي مازال موجود توا اللي هو tunezine.com مازال مسجل باسم صوفي الوردة، هذاك تمشي تلوج على who is تلقاه. وحاجة طريفة كونه l'adresse نتاعها اللي حطتها، l'adresse de contact، هي 29 شارع المنصوري باريس، وهذه c'est une allusion ال texte من اللي كتبهم عمر الخيام على الشارع الذي la rue qui n'existe pas، اللي هي شارع الرائد المنصوري الله يرحمه. باش نتعدى شوية directement للخروج نتاع التونسي بعد ما خرج من الحبس. تبدل شويه، حسيناه تبدل شويه. أمي خديجة بكري كي حكيت على العذاب اللي ذاقوا في الحبس، و ce n'était pas étonnant، ما كانش مستغرب بالكل باش يخرج ويكون تبدلت طبيعته، nerveux شويه، حتى رجع يشارك في المنتدى. صحيح قد يشارك صوفي في la modération، اما الطبع نتاعو حاد ياسر، و لكن مع اصحابه ما تبدلش بالكل، مع l'équipe، مع النواة نتاع Tunezine il n'a pas changé. كان لي من حسن الحظ تلاقيت معاه زهير الله يرحمه في سوسة، هو مع صوفي وقت جاو، on a pu organiser لقاء في سوسة مع نظمهن دكتور حاتم عشاش اللي هو كان يكتب في Tunezine باسم قنفود، وكي كانت آخر مرة نقابلوا فيها، ولاحظت وقتها الحزن الكبير اللي كان فيه بكله، que ce soit في الكلام نتاعو. رفض باش يحكي على شنو اللي صار له في الايقاف، ويمكن تحدث عليه ياسر قبل، ما كانش عينه باش يزيد يحكي فيه. فك الفترة هذيك زادة في قبل ما يتوفى بشوية، ثم كان لي شرف باش نترجم رسالة كتبها هو بالعربية، كتبها لراشد الغنوشي يطلب فيه باش يرجع لتونس، باش يحط نظام بن علي قدام المسؤولية نتاعو، باش يحرج نظام. وزهير هو اللي طلب مني باش نترجم له الرسالة هذه باش يكون عندها وقع أكبر من تونس. Juste نعاود نحل parenthèse اخرى بالنسبة للترجمه، كان فما حوايج اللي نفتخر بهم شوية في Tunezine، هو مش حوايج اني مش اني اللي عملتهم، mais ترجمتهم. ترجمت الرسالة هذه، ترجمت نص كتبه عمر الخيام وكانت عنده شهرة كبيرة ياسر في الخليج، اللي هو la carte de prieur. C'était un précurseur نتاع les sites كيما l'RPS وغيره. تو وقتها ترجمت له يعني la carte de prieur، اللي هي بطاقة المصلي. بطاقة المصلي هذه قعدت عامين ولا 3. تلقاها في مجلات إلكترونية خليجية كيفاش تونس عملت بطاقة خاصة للمصلين. وفما عندي ترجمة أخرى اللي زاد نفتخر بها، خاطرها كانت un défi، اللي تحدي من المشاركين في المنتديات، تحدي من عند القارئ الملهوف، lecteur assidu، و je crois ظهر لي وليد. هي ترجمة ملزومة عبد الرحمن الكافي interdite aux moins de 18 ans. لنا لغات ترجمت. لنا لغات ترجمت. من الدارجة للفرنساوية، من الدارجة الفرنساوية الفصحى. حبيت. Donc في نهار حد صباح le 13 مارس، 13 مارس يجيني تليفون من عند طيب معلى من كندا. والله فرحت من الاول كي نسمع التليفون من عند طيب، خاطر قليل من يتصل بيا. يقول لي زهير مات، توفى. C'était un choc, vraiment c'était un choc. J'arrive pas à y croire, mais طول دخلت الانترنت Tunezine، سوفي avec وقت نذكر سوفي اللي حطت l'information على المنتدى على كونه زهير توفى. صحيح ما وقفش ال site، ما وقفش المنتدى، لكن le cœur n'y était plus، معناها الواحد ما عادش عينه باش يساهم، باش يشارك. وقعدنا عام كامل تقريبا الواحد يكتب الفوق من قلبه، لين قررنا مع سوفي، هي c'était initiative، معناها سوفي اللي اقترحت واحنا اللي كنا معها وافقناها باش نسكروا ال site، يقعد موجود لكن يتسكر هو وال forum. مع العلم كونه فك الفترة هذيك اللي زهير كان مسجون فيها قبل، فما شكون عاون سوفي ياسر في ال administration، واحد عنده مش نسمي الاسم نتاعو الكامل، الاسم المستعار بتاعو طارق ابن زياد. باش نحكي شوية على la cybercensure. Donc هذا كله كون الواحد كان ينجم يدخل ال site هذايا من تونس، mais c'était pas évident على خاطر donc انا كنت الوحيد من ال groupe نتاع زهير الله يرحمه اللي ندخل من ال site ونساهم فيه من تونس. Mais c'était تعلمنا كيفاش نستعملوا ما يسمى les proxys، تعلمنا كيفاش نعلموا العباد كيفاش تستعمل les proxys، نوزعوا المعلومات، نوزعوا التقنية، خاطر الهدف نتاعنا في المنتدى هذايا والموقع Tunezine، الهدف اعطاء المواطنين الاليات، les outils باش ينجموا يستعملوهم باش يتثقفوا، يعرفوا شنو اللي صاير، يخدموا مخاخهم شوية، يساهموا باش الامور تتبدل. مواقع كما Tunezine، كما Réveil Tunisien اللي هو خرج من l'équipe نتاعو اللي هو حسني وانجيليكا، خرجوا من Tunezine، جاوا من Tunezine. هذا الكل الهدف الموقع هذا مش لينا احنا، للعباد الاخرى باش تنجم تستعملوا تعمل كيف pourquoi pas. Déjà خرجت نواة، من بعد خرجوا مواقع اخرين، وباش نجبد شوية على المواقع الاخرى. ما كناش وحدنا، ما كانش Tunezine وحدها، ما كانش Réveil Tunisien وحده، ما كانش نواة وحدها، كانوا ثم مواقع اخرى. مثلا موقع ماكس 125 كان مشهور ياسر في تونس، كانوا مئات يرتادوه. بالنسبة للأطباء كان عندنا موقع نتاع الجمعية التونسية للإعلامية الطبية ال STIM، كان وهذه فما ترفع ال forum المنتدى نتاع الجمعية هذه، كان فيه ياسر أطباء وكانت فيه نقاشات مستوى عالي، لكن bien sûr les cyberdissidents فاقوا به، il a été investi، وفما برشا مساهمات من les internautes من الخارج اللي فيهم برشا disons des حوايج، انتقادات للنظام الى اخره. المشكل ال site هذاك في تونس، وال webmaster نتاعو باش نذكروا ان شاء الله ما تغشش عليا، دكتور رشيد حاج رمضان، اللي هو انسان ديمقراطي جدا، très tolérant، و متربي ياسر. ونتذكر كونه كل ما يجي يفسخ مساهمة من المساهمات اللي فيها انتقادات للنظام، يتصل بالشخص اللي عمل المساهمة هذه ويفسر له علاش مش يفسخ المساهمة نتاعو. منهم واحدة استحفظت عليها في جرة مساهمة نتاع عمر الخيام، encore lui، عمل texte fiction مزيانه ياسر على ال forum نتاع STIM، ورشاد رد عليه بطريقة لبقه و très sympathique ومتربيه، وفي الاخر معناها bon كي تقراها تحس كونه فاهم كونه ما عينوش باش يسنصر، mais il était obligé. و la cyberdissidence احنا تسببنا في تسكير المنتدى نتاع الاطباء هذايا. ما تسكرش تحت تهديد، لكن المدير نتاع الموقع اختار باش يسكروا على خاطر كما قال هو ما عادش عنده الامكانية باش de modérer، il ne pouvait plus modérer. ثم كيف نشد في الاطباء، خاطر هذه الحوايج اللي نعرفها، اللي عشتها. اني بيدي مدير نتاع موقع النقابة التونسية للاطباء القطاع الخاص من عام 2005، عملت الموقع هذا وفيه برشا مساهمات غير طبية للاطباء، منهم اشعار وفيهم beaucoup de برشا حوايج سياسيه، انتقادات، لكن شغلها مدرقه شويه، ماهيش شكل direct. ثم période ال site نتاعنا اللي هو hébergé فرنسا، تقريبا قعد نهارين ثلاثة ما عادش فما accès، اللي هو bon تصورت كانوا ثم مشكل تقني برا، لكن اتصل بي الكاتب العام للنقابه وقتها الدكتور رابح الشايبي، اللي وقال لي راهو رد بالك، راهو كلموني قالوا لي راهو الموقع نتاعكم فيه حوايج اللي كيما نقولوا مش ولا بد. bon ما نسيت حتى شيء، ورجع الموقع، رجع في service، ما نسيت حتى شيء في ال site، تو مازال موجود، تو نجموا نطلعوا على الكتابات هذيك القديمه. Donc نرجع من بعد ما تسكر ال forum Tunezine، حسيت كونه bon la cyberdissidence مش la cyberdissidence a vécu. بالنسبة ليا ما عادش عندي باش نعمل activité على ال virtuel، وقررت entre guillemets كونه نحط الحوايج اللي نجم نعرف نعملها، les possibilités نتاعي، les aptitudes، les compétences نتاعي في حوايج ملموسة في العمل شغل جمعياتي في نقابة الاطباء، في عماده الاطباء. ومن وقتها حاولت باش ندخل في النقابة وفي العماده باش نحاول نعطي كل ما عندي اللي نعرف نعمله، j'essaie d'exceller في اللي نجم نعمله pour essayer de changer les choses. ومن 2006 متواصلة الحكاية حتى التو. نحب. نعمل تعريجه صغيرة على النساء نتاع Tunezine والنساء اللي علاش، خاطر في جرة المقال نتاعي في نواة لامت عليا هويدا انور antichrista، قالت شبيك ما حكيتش على النساء، جبت كان على اللي على الرجال في Tunezine. النساء كانوا برشا غادي، mais on n'avait pas ما يسمى des considérations de genre، ما كناش نخموا هذاك راجل هذاك امراة اللي ساهم، كنا مساهمين internautes. donc كانت فما antichrista، كانت فما صوفي، ثم دلال جغام اللي كاي، كان ثم نور، كان ثم برشا نساء، كانت المساهمات نتاعهم كبيرة كما غيرهم. بالنسبة اكتشفت بعد الثورة كانوا ثم برشا توانسة اللي ما كانش في بالي بهم بالكل، وساهموا في le contournement de la censure. مثلا فما شكون عمل في دارو un nœud Tor باش يتعدى ال connexion عن طريق ال nœud هذاك pour contourner la censure. Donc la plupart، الاغلبية نتاع les connexions اللي تعداو على Tor تعداو من دار الشخص هذا، ونجم نسميه هو دكتور مهدي جعيدان في سوسه، والوقت الحاضر مازال عنده ال serveur نتاعو يمشي على demande. قبل ما نختم نحب نوجه un hommage من الاول اللي دايرين بيا، اللي تعبتهم ياسر ومازلت نتعب فيهم ومازالوا مش يتعبوا، اللي النساء اللي دايرين بيا، خاصة زوجتي في الدار، المعينة نتاعي في العيادة، اللي بالحق هما الوحيدين اللي كانوا في بالهم بالنشاط نتاعي على الانترنت، و طفاو الضوء على برشا حوايج. ونحب نذكر زاد بالخير الموتى à part زهير اليحيوي، عندنا des مساهمين في انترنت اللي توفاو، نذكر منهم عادل العيادي اللي كان يكتب باسم ماهر بعل. عادل العيادي اتصل بي مرة واحدة بالتليفون وقتها juste في l'embarquement، كان في زيارة في تونس وفي المطار كلمني، يمكن خايف لا يفيقوا يعني يكونني sous écoute ويفيقوا بيه وما يخليوش يخرج، الله يرحمه. صالح كركر الله يرحمه كان يساهم ياسر في Tunezine، و y avait des clashs كبار ياسر، مساهمات فيها برشا كيما برشا عرك ساعات. نور الهدى دربالي الشابي كيف كانت مساهمة في Tunezine، في مواقع أخرى. نترحم زادة على علي دلدول اللي عمل فينا وعملنا فيه في site تاع Tunezine. شكون اخر؟ والله الواحد كيما نقولوا اذكروا موتاكم بخير. بالنسبة لي الموت يفسخ كل شيء، كان الحوايج الباهيه، كان الصداقة والاخوه. كي نجي نتسائل شنو اللي خلى cette alchimie opérer، شنو اللي خلى العلاقة بيناتنا، ال groupe نتاع اللي كنا في Tunezine، شنو اللي خلاه يمشي؟ كان عندنا برشا حوايج مشتركة رغم الاختلاف الكبير بيناتنا، فما حتى واحد منا شبه الاخر، لكن كنا نؤمنوا بالحريه، نؤمنوا بالديمقراطيه، نؤمنوا بال la tolérance. بالتسامح، نقبلوا الراي الاخر، وخاصة ما كانش عندنا اهداف معينة غير ما نحطوا، نرجع لكلمة، نحط الاليات هذه اللي كانت عندنا à la disposition للناس الاخرين، للمواطنين، باش ينجموا يعرفوا كيفاش يستعملوهم كيما يحبوا، ما نقولوش كيما يلزم، خاطر كل واحد عنده طريقه نتاعو نتاع الاستعمال. من بعد Tunezine، بعد الحكاية هذه الكل، est-ce que سؤال قال لي برشا مرات: est-ce que Decepticus قعد Decepticus ولا لا؟ توا ما عادش التشاؤم نتاعي ينقص ياسر رغم كل شيء، رغم كل شيء. وليت اكثر تفاؤل من قبل. و اخر حاجة نحب نقولها كونه متاكد لو كان تونسي الله يرحمه، لو كان زهير كان موجود، je suis certain راهو il aurait rejoint، il aurait repris le cybermaquis ورانا احنا تبعناه. شكرا سي فؤاد. الشهادة التالية باش تكون لمجموعة عرفت باسم هذوما les internautes de زرزيس. أول متدخل باش يكون والد سي عبد الغفار جيزة، السيد محمد جيزة، باش يقدموا السيد محمد بن سالم. إذا موضوعنا هو موضوع حالة من حالات المحاكمة غير العادلة، استعمال جهاز القضاء لشرعنة الظلم والتغطية على إرهاب الدولة لمواطنيها. لأنه عبد الغفار جيزة ذايا عمره أقل من 20 سنة، كان منطلق مجرد تفكير للذهاب لفلسطين، اكتشفوا أعوان الدولة باعتباره شافوه في رسالة إلكترونية، فهموا أن ثم نية للذهاب لفلسطين من 7 من شباب جرجيس. كان المنطلق باش ليلة العيد الكبير 10 فيفري 2003 يداهموا أعوان أمن الدولة الدار نتاع سي عبد الغفار جيزة، يشدوه ويغيبوه 18 يوم مش عارفين وين دوه. إذا بثابت اختطاف ما قامت به الدولة لما كان مجهول 18 يوم. وبعد شنو التهمة؟ هي تكوين عصابة وتركيب آلات ذات انفجار بدون ترخيص وغير ذلك من بقية التهم اللي هي طويلة وعريضة. والحال أنه لم يقع حجز أي شيء. إذا كما تشوفوا طريقة في التصرف هذه déjà الدولة عملت un mauvais exemple، قدوة سيئة في الإرهاب المواطنين نتاعها. ولكن من يزرع الريح يحصد العواصف، وذلك مهد للثورة. ولكن بالنسبة لسي عبد الغفار تحكم عليه 19 سنة و3 شهور، وثم بعد رصات في مراقبة إدارية وإقامة جبرية بمنزلة في جرجيس، ما قدرش يخدم، منعوه من الارتزاق، منعوه باش يمشي يعالج مستشفى الصدرية رغم اللي مريض بالسل، ورغم اللي طلب رخصة ولكن منعوه. والمأساة نتاع سي عبد الغفار حاضر السيد والده محمد جيزة ليطلعنا ويطلع الشعب التونسي على مأساة عبد الغفار. تفضل. السلام عليكم. قضية les internautes نتاع زرليس والعقوبة اللي تمارست عليهم في أثناء النظام البايد لم تشمل الشبان بل شملت حتى العائلات، يعني كان انتقام ظاهر. أنا تو باش نسرد عليكم الأطوار نتاع القضية هذه، وأنتم نخليكم الاختيار في العنوان، ما نجمش نعطيها عنوان. بدأت يوم 10/2/2003 منتصف الليل، ليلة العيد، وقت الناس تحضر في أرواحها باش تحتفل بالعيد الكبير، فهمتي. جات عوان تاع الشرطة في زوز كراهب، دقوا الباب، خرجت هني، قالوا سي محمد بالله نجموش وين عبد الغفار؟ قلت لهم عبد الغفار هنا وحضر في ال matériel وغدوة عيد ما كتعرف. قالوا نجموش حاجنا بيه باش نسألوه. قلت له فيما يخص شنو؟ قال لك لا حكاية c'est pour quelques minutes و c'est pas un problème، مش مشكل. قلت لهم الله يبارك. عندهم زوز كراهب، خرجنا وانت طلع في كرهبة، انا طلعت في كرهبة. مشينا المركز بتاع الشرطة. ال moteur marche. قال لي بتعرف، قال لي يا سي محمد بالله نجموش نرجعوا للدار نعملوا تفتيش؟ قلت له باش تفتش؟ ما عندي شيء. قال لي لا نحب نفتش البيت ترقد في 4 فر. قلت له الله يبارك. مازلنا كان عملنا demi-tour والكرهبة اللي فيها ولدي خرجت بطريقة هوليووديه en trombe، خرجت بسرعة من كذا، قعدت باهتني به. روحنا صوروا البافار عند اخواته وليد عيد وعنده امه وعنده كذا، فهمت كل شيء. معناها تصوروا انتم، تخيلوا معناها الليلة اللي عديناها به 18 يوم من الليل هيك، 18 يوم ما خليت حتى بقعة. وين نمشي يقول لك اخوي ما نعلموش عليه، تو يجيك، تو ممكن يشوفوا اموره، تو يجيك به. لما الى صبري مشيت عملت شكوى، عملت des fax وزير الداخلية، وزير العدل، رئيس الدولة. يا خويا حطوا ولدي هذه اختطف يعني بطريقة هرب à l'italienne، ماهيش نتاع طريقة معناها تمثل معناها شرطة، تمثل دولة ولا فهم. نص ساعة بالضبط بعد les fax جات الكرهبة نتاع أمن الدولة. قال لي شنو مشيت شكيت بينا؟ قلت ما شكيتش بيك، أنا من حقي نعرف ولدي وين. قال لي برا المركز نتاع الشرطة يقولوا لك ولدك وين. مشيت غادي قالوا لي انت بو عبد الغفار؟ قلت انا بو عبد الغفار. ولدك شدوه في تونس وكاري دار فهمت في باب عليه ويصنعوا في المتفجرات وواحد كذا. قلت له ولدي ما يعرف تونس، هو ما يعرف تونس حتى باش يعرف باب عليه. ثاني ليلة ليلة اللي جوني الشرطة اني مشيت بيدي ووصلتها حتى قال لي خويا تعرف كيفاش dans 2 jours هما باش يتعدوا للتحقيق وبرا ريقل امورك في تونس. مشيت اتصلت بمحامين، والله قلت لهم كلمة يعني شيء والله نتذكر سي نور الدين البحيري. قلت له تعرف سي نور الدين اني j'ai le pressentiment ان ولدي باش يصبح في غونتينامو. قال لي لا كيفاش يا سي محمد، خاطر عندك الاحساس نتاع اب. لا لا، قلت non، قلت نحس. سواعة من زمان بعد التحقيق خرج المحامين قالوا لي والله كلامك صحيح، اللي قلته صحيح، قضية كبيرة. ونتذكر في سي محمد عبو قال لي راهم الأولاد باش يضربوهم يا سي محمد. Bon التفت أنا نلقى المجموعة نتاع العائلات، قلت لهم باش نقول لكم حاجة، عندكم حاجتين ou bien احنا تو انا باش نمشوا قضيتنا هذه باش نوحدوا الصفوف وعلى الاقل نبلغوا صوتنا رئيس الدولة، ما فهمناش رئيس الدولة تولي امور حاجة اخرى. كيفاش باش نعمل سي محمد؟ قلت لهم الحل الوحيد وانا باش توصلوا الصوت نتاعكم هو اضراب جوع. روحنا الزرديس وتمكنا في حوش وعملنا عريضة، علنا صلاة ودخلنا في إضراب جوع. شكون اللي دخل في إضراب جوع؟ نساء منهم أمي 85 عام، أم المحروق عندها الدم، أم راشد عندها السكر، وبنات فهمت كل شيء. ما زلنا كيف علنا وجاتنا الكرهبة نتاع المختص. قال لي شنو سي كيزة عملنا بروباغندا؟ قلت مش عمل بروباغندا، انا انسان هاني إضراب جوع يعني باش ندد، وهذه امور حضاريه، ولا عملت اعتصام ولا سبيت نظام ولا حرقت علم ولا ما شيء، من فضلك. يسكر ال quartier هكا معناها في جرتنا هني، يسكر ال quartier هكا حتى المسكين الماشي باش يشري حاجة من الحانوت معناها فهمت شي بتختلف، ولات الناس تنقز في السير فهمت باش يدخل داره في الليل فهمت كل شيء. عدينا 22 يوم. في الفترة هيك نتاع 22 يوم صارت المحاكمة. يوم المحاكمة اول جلسه ولدي عبد الغفار هذا يعيط يقول لي يا سيد الرئيس راهم معلقيني وراني عاري كيما جابتني امي وغطسوا فيه في الماء البارد وجابوا لي عريضة حاضر قالوا لي الصحة فيها. لكونك أنت بتنتحر وباش يحرقوني بروحي. يا سيد الرئيس راهو أنت بابا يحميني، فهمتك شيء. لا علينا. جلسة الأولى، جلسة الثانية، النهار هاك نتذكر بجنبي امرأة تمثل السفارة الألمانية، لأن parmi les internautes des Aris ثم شكون عندهم des nationalités معناها européennes. تخبط وتبكي، تسمع في ولدي يعيط يقول يا سيد الرئيس راهم اللي تمارس عليه في الدهاليز نتاع الداخلية ما تصورش. قال تورونا في التلفزة في ابو غريب، قال تمارس عليه ابو غريب، يعني تمارس عليه معناها الاعمال نتاع ابو غريب. به تحكم قداش حكم مريم؟ 19 عام و3 شهور. به مشينا عملنا ضرب الجوع الثاني، ولا حياة لمن تنادي. والحمد لله يا ربي، معناها أني نشكر المجتمع المدني التونسي sans exception، والتحرك نتاعها فهمت كل شيء وهو اللي عاوننا. القضية a été médiatisée، خرجت البر، ولت المنظمات الغربية والتليفونات والسوتيان فهمتي. بعد السجن تبدأ مراحل الزيارات. زيارات حطوهم في 9 افريل، مشينا زرنا في 9 افريل. الاربعة الجاية تمشي 9 افريل، لا يقول لك ما ثماش في برج العمري. به اللي بعده وين؟ ما هو لا في برج العمري ولا في 9 افريل، وين؟ ولدي في سبيطار نتاع ريانا. تصور تهز امه واخته وتهز العائلة كل ويمشوا ويلقوا خوهم معناها enchaîné في السرير وعنده طاسه نتاع لتر ونص دم يرد في الدم من صدره، لان ولدي تضرب بالسل. تعالى يا ولدك اش حاطين؟ gardien بالسلاح والاخر برا. مشينا مدير السجن قال لك يا خويا انا نعالجوا فيه وهاك يا خويا هاو سيدي هاي في القفه اعطوه حتى شوية زيت على الاقل ونعرفوا هنا الدول العربي على الاقل عندي فيه فهمتوا كل شيء. لا لا خويا لا تدخل لا زيت ولا في كل. المرة الجاية تمشي لريانا، لا يقول لك انا في 9 افريل. المرة اللي بعد تجي يقول لك يا خويا عديناها للسيلون. يعني عقوبه. شوف هذوما العائلات navette 1200 كيلومتر ماشي جاي، وشوف معناها مش في حاله نفسية عادية، اما من البكاء يعني حتى ما تشح، اختها كيف كيف. به في الوقت هكا اني نخدم في نزل، يمشوا للمدير يقول السيد هذايا ما عادش تعطيه نهارين، خاطر معناها انا لازمني نهارين باش نمشي نزور ولدي في l'aller-retour، نهار ماشي جاي ونهار واحد. قال لي خويا كإنسان حر قاعد ياخذ من les congés نتاعه وهو حر. لا قال له هذا انسان عمل لنا بروباغندا وما عادش. قال لي خويا انا ما عندي حتى مشكلة معاه. باهي ثم حاجة اخرى، عندي بنتي معنا نجحت بامتياز anesthésiste وقدمت مطلب للشغل. المطلب يقعد 4 شهور، ووقت جات مشينا للستفسر قالوا لا ما ثماش المطلب، ما وصلناش هناك. يا ودي ما جبت فهمت كذا. عندها زميلتها تخدم في الادارة الجهوية قالت لي نقول لك حاجة، راهو مشكلتك بيدو معناها واحد. ولدي قدم مطلب في passeport 4 شهور. يا ودي ما passeport علاش نقعد 4 شهور؟ جيت قال ما باش نطلع المسؤول نتاعكم. اطلع المسؤول يدوزوم فوق الدروج شوية. لا قلت له انا مشيت خدمت passeport فهمت 5 سنين ما خذيتهاش. ولدي الصغير يقرا في lycée، تمشي الفرقة المختصة كل جمعه تشوف les notes نتاعها. يعني هذه بداية العقوبة. به عملنا للضرب الجوع الثاني على الاقل ثماش من، لان ما عادش الاختيار. لضرب الجوع الثاني عملتها في الدار، عملت معلقة كتبت عليها إضراب جوع، وعملت بجنب تحيا تونس. تجي الفرقة المختصة يمشي يدور في البلاد يقول نشوفوا سي بنجيزة هنا عمل لنا مشكلة، كاتب لافتة عليها إضراب جوع وتونس ليست بخير. يعني ثم ناس منظمات وثم ناس معنا تعاطفوا معنا من فرنسا ومن سويسرا يكلموا فيني كيفاش يا سي محمد تعمل، والله ما فهمتش. يقول لي تحليل اللافتة وانا مكتوب عليها تونس، تحيا تونس، كيفاش؟ هذا نفس الشخص، نفس الشخص نتاع المختصة، يعني كأنه إنسان يعني أنا شرمو معناها وما لقاش شكون يردعه. مرة جانا صحافي من واشنطن بوست يسأل على الدار نتاعي حتى جي، قال لي والله يا سي محمد شفتني الملف نتاع شو اسمه، ونعلمكم أن الملف نتاع les internautes نتاع زرزيس راهو بين أيدي ال CIA، قعدنا باهتين وراه ما في حد شيء، c'est vide. أني تنجمش تجمع لي العائلات هذوما نتاع les internautes نتاع زرزيس، جبتهم لك قعدت باهت. قال هذوما نسوين في الحالة هذه يعملوا في la grève de la faim، قلت هكا تشوف فيه. قعد باهت، عدى معانا toute une journée. ثم مرة والله بالصدفة قاعدين في قهوة احنا معنا العائلات، كلمتنا محامية من فرنسا، قالت والله هني قعدت باش حبيت نفهم. ثم محامي ولا فايدة في ذكر اسمه، مشى هز الملف نتاع les internautes نتاع زريس وهز لفرنسا ل Quai d'Orsay باش يدرسوه غادي، فهمتي. في العشية باش يعملوا النظام المستبد يبعث محامي من هني pro بن علي، اش يمشي يقول لهم؟ يقول لهم الشبان هذوما انتم معناها تدافعوا عليهم، هذوما ماشيين لفلسطين باش يقتلوا اليهود، يعني des assassins. تعرف شو تقول المراة هذه؟ قالت je regrette، قالت je suis juif لكن 20 ans c'est beaucoup، حتى كان ماشيين باش يقتلوا اليهود. كلمتنا قالت راهم on l'a viré، خرجناه. به هذه الاطوار هذه وقت يجي يشوف. عندي زملاء جاوا للسيد هذا قالوا له ما فهمناكش، احنا توا العائلة نتاعنا نعرفوها، معناها l'affaire نتاع les internautes نتاع زرزيس ما عندكم rien de tangible، معناها لا في مثلا في الابتدائية ولا في نحبوا. شنو هي مشكلتك مع السيد محمد قيس؟ قال ما باش نقول لكم شنو هي المشكلة نتاع سي محمد قيس. سي محمد كيز عندنا عليه rapport في السبعينات، كان في الخطوط الامامية وعندنا تصور هو والحبيب عاشور. شنو هي المشكل؟ ونزيد في الاحداث الخبزة في الخطوط الامامية. هي قال لها عندها تشبيه، انت معناها عندك مشكلة، معناها الزيت لولد فهمتي وعمل عليها المشاكل فهمتي، خاطر هو قال لهم يا اخي انا بالنسبة لي عندي تعليمات. باهي هني وقت بنتي ما تخدمش وولدي يتضرب على خاطر passeport، وولدي الاخر يتبعوا له انا ما عطونيش passeport فهمتني، يعني سامحوني يعني vraiment. ونلقى والحمد لله ربي ديما نشكر المجتمع المدني بتاع تونس وقفوا معنا بصراحة، لكن نلقى الغربيين أنا ساعات نبدا قاعد في الخدمة ويكلموني من هيئة الاذاعة البريطانية، علمنا بولدك راه مريض وولدك عنده السل. نمشي المدير نتاع السجن، يا سيدي انت اخي بابا ما عندكش رحمه في قلبك يا ولدي، ولدي بيموت اش عمل ولدي راه وين؟ نقول لك يا خويا ان هذه c'est pas mon problème. يعني ما لقيناش حتى تجاوب، donc حتى au point de vue يا خويا على الاقل حتى بامور انسانيه. bon ايه هو fautif مش fautif، انت vous n'avez rien prouvé، ما لقيتوا حتى rien de tangible. والغريب في الامر ان المنظمات toutes les ONG وبما فيهم، ونشكر ياسر الين فلوتر هذه députée européenne des droits de l'homme فهمني، وقفت معنا ونشوفوا معناها وورت فهمني كل شيء، ان ورت ان الناس رانا مظلومين فهمني. باهي والله باش ما نطولش عليكم، باش نوريكم مدى القهر والقمع. علاش انا موجود هنا؟ على خاطر العقوبة راهي كانت جماعية، c'est une punition collective، معناها تمارست على ام ذريتي، على اولادي، تقمعوا، مستقبلهم تدمر، voilà c'est tout، فهمني؟ وما لقيناش حتى شكون يسمعنا. أنا نشوف يعني المحامين نتاع حقوق الإنسان يعني تمارس عليهم حتى ضرب، وجونا زارونا للدار هذه، فهمت؟ ومنهم والرحمة ليه، معناها ولا حق الرحمة زهير اليحيوي، ثم ليلة جي زهير اليحيوي سوريا نتاع مشرك، شد نص الليل شدوه خاطر جاي يزور فينا احنا، يشوف العائلات نتاع les internautes نتاع جرجيس. Donc اني الشيء اللي أني تمارس عليه، معناها أنا وولادي، معناها في دولة القانون والمؤسسات وحقوق الإنسان. لما نسمع يعني ça me fait vraiment mal au cœur أن نسمع un ministre ولا حد يقدم يعطيها الأوصاف هذه وقت هم derrière في الواحد، معناها c'est l'enfer، c'est vraiment l'enfer. أنت هذا في السجن ما لقينا خير، البرة ما لقينا خير. يعني وقت تجي تسأل، يعني تسأل لماذا، علاش؟ يعني bon قبل احنا وقت كنا صغار يقول لك stop، راهو الحاكم يا ربي. انا اذا كان ولدي c'est avéré اللي هو une mauvaise graine، نخلي الحاكم يا ربي، يا ودي اعطيني preuve اللي ولدي un terroriste. انت عام لا في الابتدائي ولا في الاستئناف، فهمتي؟ وجاتك منظمات غربية يضحكوا عليك. ثم جلسات، فهمتي؟ مرة باش نعطيكم مدى معناها حاشاكم، bon j'aime pas dire معناها الحاجة des grossiers خاطر معناها c'est malsain. مرة جاو 14 ولا 15 من المجتمع المدني الفرنسي حضروا في اللوحة هذا في en appel. اش عمل شو اسمه السليتي؟ كلم التليفون قال له اسمع ما تجيبهمش، شو اسمه ما تجيبهمش. علاش؟ قاموا المحامي قال له علاش ما تجيبهمش اليوم باش تحكمهم؟ خاطر هذوما ils sont là ناس مراقبين. bon هكا مراقب مسكين جاي يشوف في مدى معناها الفظاعه قاعد يشوفها. ايش يصير نهارتها؟ ثم parmi les maires معناها خاطر الناس débordés، معناها ils sont tellement poussés au désespoir ولا poussés les dos au mur. ناضت تصيح مسكينه هيك المراة تصيح، قالت يا رسول الله تكذب على اولادنا هذوما تقول des terroristes يسمع في الخنابل، والله الشيء المضحك. قالت بربي برا جيب لهم البراد يشمهم. مراة عزوزه في العمر نتاع 60 عام، يعني عطت الدرس تشوف هكا معناها من وبدات تعيط، فهمني؟ يعني من الحالات اللي هي هذه ça n'honore pas معناها un État، يعني وقت انت ماكش وحدك، العالم راه c'est une grande fenêtre، وحنا نعيشوا في مجتمع عالمي، معناها يعني ما عادش نجم تسكر الباب نتاعك وتقول اني نعمل في الواحد، non. يعني انت انسان عندك غرب، عندك des ONG، فهمت كذا. Donc اني اليوم الوجود نتاعي يعني ولدي يعني معناها اب اللي زوز بنيات، ساعات نبدا نشوف فيه هيك نقول يعني قاعد عنده dossier هو موجود، يعني dossier اللي هو مريض في حاله وعنده السل مازال يعاني، والرواري نتاع معناها ils sont touchés. عنده زوز بنات، نقول شنو l'avenir نتاع البنات هذوما؟ bon الامور هذه باذن الله سبحانه وتعالى، mais qui a fait ça؟ شكون عمل هذا؟ هذه ثم حاجات قالوها لي المحاميين اللي ما نجمش نذكرها هني تمارست على ولدي. Non علاش؟ شنو ال crime؟ Rien de tangible. تحكم عليه des terroristes ما لقيت حتى شيء. انت تعمل تجيبه في الليل من زرزيس، فهمت كذا، في وتجيب معناها في ال procès-verbaux تجي تقول يا خويا. لقيت كارين حوش ويصنعوا في، انا مش تعدى هذه كل شيء. يعني من الفظاعات ان ثم رئيس شعبه شهد لكونه هذا les arrestations، راهي جات الشرطة، وانا واحد من الناس قال لك جينا الوليد هذا نلقوه من فرش، معناها تصور النهار اللي عدوهم باش للتحقيق، تصور انسان جاي من جرجيس لتونس 600 كيلومتر في jogging مشركة، بربي على شكون باش تتعدى هذه في jogging مشركة جاي وتقول فهمت كذا. يعني الفظاعه نتاع les internautes نتاع جرجيس، فهمتني، يعني vraiment ça déshonore la Tunisie بصراحة، فهمتني. Bon. سي محمد كيف خرج من السجن تواصلت المعاناة؟ ce que j'allais، المشكل الكبير بدا في الخروج من السجن. الخروج من السجن احنا en tant que parents، فهمت كذا، يعني on a tout fait باش على الاقل هاك النقمة وهاك الحقد وهاك الشيء اللي صار كذا من اللي توفي. علاش؟ خاطر ما نحبوش معناها ولدي، انا نتكلم على ولدي، معناها عملنا له، لمينا شوية فلوس هكا وقلنا نعملوا له une petite affaire، une petite occupation على الاقل، فهمت، كل شيء شوية خضرة، فهمت، قدام الدار واحد كان على الاقل occupation باش ما عادش، فهمت كذا. ايش عملوا له؟ ايش يعمل البوليس السياسي؟ يجيب الكرهبه، منين الفلوس؟ وشكون كراك الحانوت؟ وشكون ال client عندك؟ ايش نعمل انا؟ نمشي للمنطقة، ندخل بربي نقول له، قلت تعرف ثم حاجة احني معناها ناس كبار نعرفوها قبل، نقول قبل الحاكم يا ربي. به هني عملت مشروع لولدي، معناها عطيته occupation وهكا جاي هرس، قلت له باش نعطيك حاجة باش تحطها في بالك. قلت في عام 75 ثم فيلم نتذكر فيه هني، الفيلم هذايا Deux hommes dans la ville، Jean Gabin و Alain Delon. شنو هو المحتوى نتاعه؟ معنا un ancien taulard خرج من السجن وتاب، ولكن البوليسي مازال يهرسل فيه يهرسل فيه يهرسل فيه حتى قلت له، كنت تحب نوصل للشيء هذايا تاخذونا يا رسول الله، تعالى قلت يا رسول الله، قلت احنا انا نعاونوا فيكم، احنا عملنا عملية réintégration de la société و c'est pas facile انك باش انسان تظلم ودمرت له حياته ما تقول شيء، و c'est pas facile. كان صباح وكان ماشي عايش ولدي، امه شوية، اخوته شوية، وعملنا له atmosphère في الدار على الاقل باش يرتاح، وانت تجي معناها non c'est pas possible. قلت كيفاش؟ لا والله اني ما علميش. كيفاش؟ مرة واحد شيء فهمتي، جيت قال لي، قلت له سيد شنو المشكل؟ قال لي اني من امن الدولة. ايش فيه؟ شنو هي امن الدولة؟ قال لي والله جاي نشوف في الملف نتاع بلافار. قلت له الملف نتاع بلافار entre les mains de la CIA، انت كانك هنا في جرجيس ما علمكش، راهو entre les mains de la CIA. برا ولا برا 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 سيب الطفل شو يعمل؟ مرة فهمتني قاعد في الدار، جاني ولد الصغير قال لي والله يا محمد مروحين من الخدمة، انا ولدك كان يخدم دهان، قال عرضوا له الشرطة، فهمتي، شدوه. باهي مشيت المركز نتاع الشرطة، علاش ايش عمل الوليد؟ قال لي والله جاني واحد قال لي والله يا محمد غلطنا فيك. قلت ثم شكون يغلط في عبد الغفار جيزه؟ تدخل لا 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 تدخل الانترنت، فهمتي، عبد الغفار جيزه والعائلة نتاعها، فهمت كل شيء. لا علاه يا ولدي تخطوني ولدي، خلوا ولد رايد، فهمت كذا، تحبوا عم، و surtout السنة الاخرى قبل الثورة، السنة الاخرى قبل الثورة ils ont amplifié المشاكل باش ثماش نقولوا احنا الرقابة الادارية يزدوها لهم، معناها عقوبه. و vraiment c'est فهمتش. سي محمد شنو هي طلباتك بالنسبة لك؟ والله طلباتي شو نقول لك حاجة، انا بالنسبة لي يعني ديما ندور ندور ونتذكر هاك المحكمة نتاع نورنبرغ. اشكون حكموهم في نورنبرغ؟ حكموا الناس اللي اقترفوا جرائم وما اقترفوش. نعم. واصل واصل سي محمد. فهمت. به حكموا الناس اللي هم اقترفوا جرائم، عملوا des atrocités، ما حكموش الناس هكا اللي عملوا les petits délits. انا بالنسبة لي الناس اللي اقترفوا جرائم وخاصة في ولاد خاطر احنا تمارست علينا punition معناها collective، dans ce cas-là اني واحد من الناس هذوما لازم يتحاكموا. لا. شكرا شكرا. الشهادة الموالية. هي لشاب من شبان جرزيس اللي هو حمزة محروق. سيد علي غراب سيقدم الحالة. الشهادات ما زالت متواصلة، لذا نذكركم بوجوب إبقاء الهواتف الجوالة مغلقة، التفضل بالتزام الهدوء التام، عدم التصفيق وعدم التصوير. شكرا. إذا كان ركوب البحر في العواصف يؤدي إلى الغرق، فإن الأبحار في العالم الافتراضي في زمن الاستبداد والقمع والوشاية يؤدي إلى السجن والتعذيب وكل أشكال الإهانة والإذلال. كان هذا حال حمزة المحروق ومجموعة شبان أنترنت جرجيس الذين كان جرمهم الوحيد أنهم أرادوا الخروج من الفضاء الخانق للحريات في بلدهم الصغير إلى عالم الأنترنت الفسيح والحر. هذا الفضول الطفولي والرغبة التلقائية لمجموعة شباب بريء أكبرهم سنا في 20 وأصغرهم لا يتجاوز عمره 17 في ممارسة حقهم في التعبير وكسر حاجز الخوف بالولوج إلى عالم الإنترنت. هذا السلوك جعل النظام يجند ترسانته القمعية لتدميرهم بالإيقاف والتنكيل بشتى أنواع التعذيب، ولم يشفع لهم في ذلك صغر سنهم، وكان مآلهم السجن بأحكام ثقيلة وأمراض أصابتهم داخله، منهم من تعافى منها ومنهم من لا يزال يعاني يوميا من جرائها إلى اليوم. هذا إلى جانب المعاناة التي تلت فترة الخروج من السجن بسبب المراقبة الإدارية والمضايقات والمنع من العمل والارتزاق، وحتى من حرية التنقل داخل البلاد وخارجها، والتي للأسف لم تنتهي حتى بعد الثورة، بل تواصلت إلى اليوم بالنسبة للبعض منهم. فلنستمع إلى شهادة حمزة المحروق. تفضل حمزة. بسم الله الرحمن الرحيم. حمزة المحروق، متزوج، عندي بنية اسمها نوران. ولدت من مناخ يشجع على حب الوطن، فجدي مقاوم للاستعمار، وهذا يعني أن حب الوطن مزروع في دمي، ورثت على جدي وورثت على عائلتي. بنبدأ بالخاتمة قبل البداية. أمي وباباي ربوني على التسامح، مانيش متاع انتقام. قصتي باش نحكاها بقدرة ربي باش تكون عبرة، خاطر ما نحبش بنتي بقدرة ربي اللي صار على باباها يصير عليها نهار آخر. donc العباد اللي ظلمتني ماذا بيا نتواجه وياهم باش تواجهني وياهم. Bon، حمزة نهار السبت 8 فيفري 2003، عمري 20 عام. Bon، نقرأ، نعيش في عائلة عادية ياسر. 11 متاع الليل واني راقد. Bon، باباي من عمان بالخارج، ربتنا أمي، نعيش كنا نرقدوا في بيت واحدة. معناها الليلة اللي تشديت راقدت تحت أمي. ترى شكون يطبطب على الباب، خرجت أمي، شني لاباس؟ رجعت لي قالت لي راهو البوليسية برا وكل شيء ويسألوا عليك. عمري 20 عام يسألوا عليا البوليسية زعما لواه. ايه وشين الحكاية؟ خرجت. Bon، خرجت لقيت كرهبة بوليسية كاو، بحكم باباي في الخارج. Bon، سألت أمي قالت لها شنو هي الحكاية؟ شو قال لها c'est rien، معناها قدرة ربي يمشي juste يبحث في المركز ويروح إن شاء الله الليلة يروح. إيه شكون باش يمشي معاه؟ مسكين عمي، بحكم باباي مش موجود، عمي طلع معايا في السيارة. خرجنا من bon وحني في المنطقة متاعنا، bon خرجوا الكراهب اللي كانوا مطوقين البلاصة اللي عايش فيها، معناها ما يقارب 10 كراهب. حمزة معناها و10 كراهب كذا، كارثة. وصلنا للمركز، bon لقيت اشكال وانواع، زرزيس انقلبت. برشا خويان يعرفوا الفرقة المختصة وين المقر بتاعها في جرجيس، منع الكياس، معناها صدقني وحال شتي bon، وجرجيس منطقة صغيرة وكل شيء. 11 متاع الليل في فيفري شتي، donc ما ثم حتى حد في البلاد، نهج كامل بوليسية. يا رسول الله، معناه حليلي هذا شنو درت يعني باش معناه الكم الهائل من البوليسية هذا، معناها tellement وقتها حتى ما نعرفش هكا اللي بعتالي وليت نعرف وكل شيء، هكا اللي بيرويلي وكل اصحابهم من الجيش، tellement ما نعرفش الواحد من الجيش وكل متلثمين، حالة حليلة. ومازال مانيش عارف حتى شيء. عملونا بطاقة ارشادات. bon سي الازهر الفالح هو المسؤول غادي في الفرقة المختصة، ومعاه سي الناصر، هذا أكبر واحدين بكل صراحة عذب وعكارة في جرجيس، والكل يشهد، الكل على بعضها تشهد. عملوا لنا bon بطاقة، وليلتها على فكرة أني وعبد الرزاق بورقيبة وعمر بن راشد. عملوا لنا بطاقة إرشادات وقالوا لنا تو باش تمشوا المدنين الولاية. عمي مسكين قالوا له روح أنت تو. تعدينا المدني، والله يشهد ربي سبحانه مساكين البوليسية اللي في الولاية يسألوا فيني يا أخي شنو درتوا أنتم؟ والله العظيم لا ندري. قعدنا يمكن ما يقارب presque الفجر، وقالوا لنا رانا ماشيين لتونس. يا والله حالي يا ربي، جرجيس وبعتالي مدنين وتوا رست تونس. خرجنا الفجر من تونس من مدنين لتونس. وصلنا 10 تاع الصباح لتونس. bon قبل ما نخشوا تونس على فكرة معناها كان الجو هايل من مدنين لتونس، شيخونا ضحك اللي في السيارة. قبل كي خشينا لتونس ثم واحد منهم ألقى علينا شعر: يا تونس الخضراء جئتك عاشقا وعلى سيارة حمزة وعبد الغفار وعبد الرزاق، معناها حضروا روحكم. خشينا لتونس وصلنا لوزارة الداخلية. bon ما نعرفوهاش بكل صراحة، زاد وزارة الداخلية نسحبوه مركز من المراكز. خشينا لوزارة الداخلية، خشينا لوزارة الداخلية كما قلت لكم 10. خشينا bon نحونا كما نقولوا عند الله، bon بعتالي في الحبس عرفت كل شيء، نحو السبت ونحو الخيوط نتاع الصباط وهيك الاجراءات وكل شيء. هبطونا لل cave. bon ال cave ماهوش ال cave نتاع التعذيب، ال cave l'hôtel des 5 étoiles اللي نرقدوا فيه، اللي يهبط 3 درجات، تخش ال réception تاع الداخلية اللي على اليمين تهبط هوني وكذا. هبطونا لل cave. قعدت يمكن ما يقارب ساعتين 3 سوايع في بيت بروحي، وبعد تالي اللي نسمع معنا bon في ال cave هذا ثم باب blindé في هكا باش ما يعديش الصوت، donc عاملين هما négoze، اكيد برشا عباد يعرفوا هكا ال négoze اللي تو قاعد يصوني في المخ. قعدت كما قلت لكم ساعتين 3 سوايع، وبعد تالي bon ضرب ال négoze وجو هزوني. هذا نهار 9 فيفري 2003 جو هزوني وبدت جهنم. عاد بدت جهنم، كيفاش تعرف هكا وكيفاش تعرف هكا، كيفاش نعرف هكا، والله العظيم يشهد علي ربي. bon والتو زرزيس راهي bon 100,000 ساكن ولا 120,000 ساكن، كنا نقربوا لبعض، كان ما نقربوش لبعضنا نساب ترى شنو كذا، donc معروف. معناها اني كي يسالني على فلان على عبد الرزاق ولا على عمر ولا كذا ونقول له راهو يا اما ذريت حومه والا رانا نقربوا لبعضنا ولا كذا، يفد هو روحه تطلع كيفاش يا اخي تستبله فيه، والله هو هكا الموجود. اول ما تعذبت بال courant. تعذبت بال courant. اول مرة نوري لكم les traces، حتى bon في وزارة داخل في اللجنة ما وريتها لكم، شو ما وريتها، لا ما وريتهاش لاهلي، خاطر تم حاجات راهو واحد ما يقدش معناها يحط لك الخيوط ويحرقك بال courant. وبدت معناها القضايا وبدت الأسئلة. bon من ال courant بعد تالي باهي نحكي لكم 19 يوم اللي قعدتهم في وزارة الداخلية، راه 19 يوم معناها الصباح courant، وبعد تالي يعلقك 3 4 سوايع معلق من يديك، معناها ليل برشا خويا نجرباها، ليل الجسم يموت، الجسم يموت، يقعد كان العيون يتحركوا معناها بعتالي. وباش يعلقونا راه يعلقونا بالشنقال اللي يهزوا فيه في les moteurs نتاع الكراهب، عاملين سلسلة ويطلع ويهبط الراجل، تقعد ب3 سوايع راهو شو الاحساس بتاعك الكل تفقده. بعتالي تعدى حاشاكم معناها يقلبكم، يقلب معناها كنت معلق من يديك يولي يعلقك من ساقيك، ساعات على ساعات حاشاك يعمل لك بانو معبي بالبول، يعمل لك l'acide ويهددك يقول لك تو نهبطك نسلخك سلخان. مانيش باش نحكي لكم على عدد الكف اللي كليته، خاطر لا يحسب، وحاجات عادية معناها كف ولا ضرب الركل بالرجل ولا حاجة عادية ماهيش. mais كانوا نقول لكم أقسم بالله العظيم يمكن كليت مليون كف، مليون. الروتينة كي ما نحكوش عليها، الروتينة كي يبدا خاطر التعذيب نتاع التعليق ونتاع ومتاع ال courant وكل شيء هكا لوطا في ال cave. في ال cave مش اللي نرقدوا فيه l'hôtel، ال cave اللي الاخر اللي تحت الدروج، اللي بيوت كل بيت ونوعية التعذيب نتاعها، معناها اللي تخش تلقى بيت تلقى فيها الشنقال، بيت تلقى فيها طاولة طويلة عريضة انواع les matraques الكل عليها، وكيفاش معناها باش يتفنن فيك وكيفاش باش يغرقك وعينك تشبح، يحط على bon. يكتف اليدين بنغرق، يقول لي في مش في شبر مي، معناها في ملي مير المي. تتمنى الموت وما تشبعهاش. نبدا ندعي يا ربي يا ربي ان شاء الله نموت. يقول لك لا، انت بتجي تموت واني ما خليكش، نعذبك. يا ربي خليني نموت، مستحيل. يهددك بالفاحشة، يعري روح عليك. bon انت مكتف اليدين راهو وعريان راهو. هذا كل يوم راهو على فكرة، 19 يوم كل يوم كل يوم. معناها كي يرجعوني بعد مثلا، بعد ما يعلقوني كل شيء تدوم المدة 3 سوايع ويرجعوني للوتيل، وبعد تالي نسمع باقي النيقوز يضرب، معناها راهو يا حمزة باقي بيجوا يهزوك المرة الجاية. بعد تالي باقي كما قلت لكم عاد الله أعلم عاد نهار العيد الكبير نتذكر فيه، نهار العيد الكبير. bon نرجع بيكم شوية، نهار خاطر أنا تشديت قبل العيد الكبير بنهارين، يبحثوا فيا ليلة العيد. معناها قال لي العباد معيدة واني نبحث فيكم. خرج المقرون ضربني bon عليه وقال لي توا مفرغة فيك ومتت كلب. يعني عبد الغفار جيزة تشد بعدي بنهارين، نهار اللي جابوه ما مسوش خلاص. جابوني يعني قالوا له شوف حمزة، شوف حمزة شنو صار فيه. معناه يا عبد الغفار راجل امورك échantillon هوني باش العذابات هذه راهو 19 يوم، معناها قد اللي بنحكي لكم وكذا، معناها مستحيل كونه باش تتنحى من مخي يعني واحد من الناس. لا إله إلا الله محمد رسول الله. bon نهار 28 فيفري صحيح كملت الأبحاث. معناها كنت سعيد سعيد سعادة لا توصف. تتعدى الحبس، خلي نتعدى يا خويا الحبس بعد العذاب اللي شبعت. هزونا للجرجاني، سحبوه هو كالحبس. بعد تالي هزونا البوشوشة، نسحبه زاد هو كالحبس. نهار 3 مارس 2003 هزونا ل9 أبريل. دخلنا للبيت الدوش المشهورة، نسحبوه هو كالحبس حتى هكا. وبعد تالي bon نهار 4 مارس خشيت ال pavillon نتاعي اللي باش نعدي فيه 20 عام، خاطر في الداخلية قالوا لي كونك باش تعدي 20 عام على قد عمرك. خشيت ال pavillon ال H6 اللي normalement يسكنوا فيه معودين حبس وفوق 26 عام، عمري 20 عام وما نعرفش الحبس وما نعرف حتى شيء. تخش معناها تلقى عالم رهيب، بيت فيها 250 عبد يا عباد ترقد تحت اللوطة، تحت فهمتها بعتالي وليت نعرف تحت الكاميون. تحت البياص. بياص معناها ذو طابقين، معناها يرقدوا 4 فيه. خشيت الحبس عاد، خشيت الحبس، طلعت من الانتماء. انتماء ورطت يودي. انتماء شنو يهديكم ربي؟ انتماء معناها كارثة. لا بعتالي تلانسيت ووليت عرفت الصبغة الخاصة في الورقة اللي لقيتها نتاع البالوار، mais الانتماء مساكين. Bon في النهار هكا شبحت، جتني أمي وأختي، أختي المناضلة هدى المحروق. بعتلي جو المحامين مساكين كونشي بعد فترة باش عرفنا، خاطر وقتها فقدت الثقة في أي واحد. معناها انسحاب حتى هوكا معناها كونهم تابعين الحاكم. المهم في الحبس ويلات، في الحبس تقول لا ياكلوك، bon ياكلوك الأعوان. في الحبس أمراض بأنواعها، يشهد علي ربي، حشاكم من القال، من الجرب، نفزفز. حشاكم شنو معناها نفزفز؟ معناها يا عباد راهو شنو بنقول لكم، معناها الحم خامر، اقسم بالله العظيم من هني للصبع الكبير. نقول للطبيب، يقول لي ينزل بالصابون الاخضر. اقسم بالله العظيم في شتي الشاتي، خاطر كي جرب حاشاكم ياكل ياسر، وال infection اللي صاير معناها بنمس لحمي من داخل. نوض الفجر وممنوع راهو، خاطر كان زاد يفيقوا بيا نوض ندوش في الليل كارثة، كما يهبطوني يسيلون وكل شيء. خلي العباد اللي ترقد. Bon ثم عباد مسكين الله يبارك فيها ويرحم والديها، وني نصب على روحي ندوش بالبارد باش نبرد، باش نقد نرقد. معناها كي تجيني bon début نتاع القال هيك الحكة حكاية فارغة. حشاكم bon الحشرات اللي تاكلك وانت حي. يا عباد راهي حشاكم قمل ياكل فينا، بق ياكل فينا. اقسم بالله العظيم مريول خلعه حشاكم القمل كعبه بحذا كعبه في 2003 و2004 و2005. تقول ما نرقدش لوطه تهبط سيلو. يا ولادي راني عايش، راني نرقد اني والقمر. حشاك نرقد على بباسه، bon معناها الزاوره نتاع الحاكم. تعبونا ياسر. عديت الحمد لله يا ربي في الحبس اللي قضيته 27 فيفري 2006 خرجت من الحبس. يا حمزة ما خرجوكش المستشفى كي عندك مرض الجرب؟ لا لا والله لا، يشهد علي ربي لخرجت نهار حتى الحمد لله يا ربي ما خذيتش الدوايات. نخرج bon يقول لي راهو عليك الصابون، ثم حتى دواء اخر كان الصابون، الصابون الاخضر هو هكا الدواء، حاشاكم تمرض بالسوسه ولا كذا، خراف ما يعطيك حتى شيء. ثم كما قلت لكم ثم العباد الباهي الله يرحم والداها، bon وما نحبش نقول فيهم كلام مش باهي، امورهم هي بينهم بين الحاكم، mais يرأف عليك ويعطيك كعبه دول ولا كعبه كذا، بعلاقاتهم هم يجيبوا الدويات. 27 فيفري 2006 خرجت من الحبس، bon من حبس صفاقس، خاطر عديت عامين واش في 9 افريل، والبقية في تينا في صفاقس. bon بعد خاطر حتى هزاني من 9 افريل لصفاقس مش هكاك، قرفت 18 يوم، 18 يوم sauvage، اضراب جوع، اضراب جوع وحشي الحمد لله يا ربي، ما اللي ما اثر لي على حد شيء، معناها لا مي لا ماكله. في الفترة هيك نتذكر فيها كونها ثم منظمة دولية للصليب الأحمر كونها باش تزور السجون التونسية، ومن المقرر كونها تزور 9 أفريل. اللي فهمت أني كونهم معناها هربوني من 9 أفريل لصفاقس باش ما نتلاقاش أني والمنظمة الدولية للصليب الأحمر. على فكرة معناها في 9 أفريل الجرافات يمكن ما يقارب الشهر، معناها 18 يوم، وبالتالي ثم جرافات أخرين. تنقلت لصفاقس، زاد نفس الحكاية حتى هي إضرابات. bon قبل الإضراب تلاقيت أني شوف ربي عز وجل كيفاش كي حب حاجة زايد. هربوني من 9 أفريل، تلاقيت أني واللجنة الدولية للصليب الأحمر في صفاقس. تلاقيت أني وياهم ومعناها وقالوا لي كونا رانا جايين على خاطركم. bon ما ندريش في شخصي في مجموعتي، mais ما ندريش، قال لي رانا جايين على خاطركم. قرف بعدها نفس الظروف. bon الحاجة الباهيه في حبس صفاقس، علاش اني حاشاكم بكري قلت لكم رانا حاشاكم قمل وبق وكل شيء. القمل في 9 افريل والبق في صفاقس. في صفاقس قرفت باش ينقلوني 13 عام واني معدي 3 سنين. اهلي ربي يعلم عليهم مساكين، تملحوا بالاقفاف وتملحوا ماشيين جايين. امنيتي هال10 سنين اللي باش نكملهم في حربوب في مدني. قرفت قعدت 12 يوم. نتذكر فيها وقتها قابلت المدير نتاع السجن وعدني كوني باش في اقرب فرصة كوني ينقلوني الحربوب. برا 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 سبحان الله، نهار من نهارات واني هكاك bon في الداريه، لكن قبلها نهار السبت نتذكر فيها قريت في على فكرة غادي في ما نقروش جرايد، ثم جريدة واحدة اللي هي الصباح كونها اللي هي نقراها كاو، ثم حتى جريدة اخرى. جت جريدة الصباح ثم عنوان شبان جرجيس تم اللي فرج عليهم، معناها عنوان مبهم. هذا نهار السبت. شنو هي الحكاية؟ معناها واني ما ندري على حد شيء. لا اله الا الله محمد رسول الله. bon وقتها نتذكر فيها ثم ماتش نتاع ترجي جرجيس، قلت بالك. ثماش مشاكل معناها في حكاية الكورة ولا كذا صارش، مستحيلة كون مجموعة الانترنت زرزيز كونه باش يخرجوا. المهم نهارت الاثنين تعدت، معناها هم علموا علينا نهارت السبت، تعدى نهارت الاحد، نهارت الاثنين نص نهار حمزة المحروق convoqué، bon معناها نقلة. يعني قلت تقريبا حكاية اللي ضرب اللي عملته ووعدني مدير السجن كون أموري انحلت، ماشي الحربو بو فرحان على الآخر. ليل نشبح في bon des cadres في السجون، قال لي استخير روحك بتروح. لا عادي، bon الشاهد ربي سبحانه معناه واحد كذا، mais quand même tellement اللي صار عليه ما نصدق حتى حد. قال لي اما لا راك بتروح. قلت له الحمد لله يا ربي بنروح، خاطر خايف كونه يكذب عليا، خايف زاد كونه ثم امكانية كونه حتى بنروح وفي فرقه من الفرق، خاطر برشا حكونا كونهم يرجعوا فيهم على نفس القضايا. معناها ما نحبش نبني وهم. وخرجنا وبالحق صار اللي فرج علينا الحمد لله يا رب. كان عيد بكل صراحة، عيد في جرجيس وعيد في العائلة، وفريمون الحمد لله يا رب. 27 فيفري 2006 برا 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 لا إله محمد رسول الله. mais العيد والأفراح ما دامتش ياسر. صحيح الحق يا ربي presque عكارة كلهم فرحونا، عكارة كلها مسكينة إلا البعض منهم، معناها الباهي والخايف في كل بلاصة. هو كان المساكين اللي معناها يشوفونا كوننا يلزم نقعدوا كان في الحبوسات، مستحيل ما يرضوش كوننا نعيشوا معاهم نتنفسوا معاهم، أهلنا يتهنوا زيهم. أسابيع وبون مش الأسابيع، معناها قرار المراقبة الإدارية بعد جمعة، بعد جمعة يجي قرار المراقبة الإدارية اللي هو كونه يلزمني كوني صحح كل يوم، كل يوم ووقت. راه اليوم 9 أطان كلموك ولا كذا، غدوة أمتى تجي. تعبت، قعدت المدة هيك عام. bon تحكمت المراقبة الإدارية 5 سنوات. بعتالي 4 سنوات مراقبة إدارية مرة في الأسبوع باقي أبرك. تعبوني نخدم، راهو على فكرة خدمت الحمد لله يا ربي، خدمت المرمى، خدمت الدهن، وخدمت قهوجي. ما ثماش وين مشيت خدمت وما معناها يلزمك ما تخدمش. اكثر حاجة اللي presque خدمت فيها قهواجي، خاطر اللي خدمتني bon مراة الله يبارك فيها ويرحم والدها، حياة هناد، معناها يجاها ويقول ويبدو يسألوا فيها ويستفزوا فيها، وتمشي هي مسكينه معاهم comme quoi في الحديث، وتجي تحكي لي بعتالي تقول لي راهو كذا وكذا، اما اخدم وما همكش، انا خليهم تخدع فيهم. الحمد لله يا ربي الله يبارك فيها مسكين. أهلي تعبوهم مساكين. عندي خويا bon في البصابير حتى واحد ما تمتع بال passeport. عندي خويا مسكين ال passeport متاعه معناها قديم قبل ما نتشد، معناها جي مسكين باش يمشي لتركيا. اقعد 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 bon في المطار، بعد معناها ما قص وعمل les réservations في l'hôtel وكل شيء. في مطار قرطاج، جي باش يطلع للطيارة، ترى شنو عندك أنت مشكلة، اقعد على شيرة. طلعت الطيارة سيبوه برا روح. باباي bon الحمد لله يا ربي في فرنسا ما يبدلش في ال passeport هني، يبدل فيه في الخارج. قبل الثورة بدل هني، مات له هو déjà ما فاقش بيه، مات في تونس شوية، بدل هني. يضربها ما يقارب 3 شهور. bon وقتها معناها قبل الثورة بأيامات، معناها كم عملت تاني pression وهددتهم وقتها باش نحرق روحي، كونه خاطر passeport ي اني وهزيتوه، مبروك عليكم passeport ات خوتي، لكن باباي اللي يوكل فينا. bon اني صايب، خوتي مساكين ربي يعلم عليهم، لكن خلونا الاخر باباي اللي كونه باش يوكلنا. هذا هو معناها وقتها اتخذت اني قرار كونه باباي معناها يلزم يرجع له ال passeport نتاعه. bon بال pression كل شيء رجعوا له ال passeport نتاعه. في الفترة هيك، أهلي مساكين تعبوا على الآخر. أمي مسكينة الدم والسكر تو، باباي مسكين يرعش، أختي كذلك مسكينة معناها امرأة وملحاها، تعبوهم ياسر مساكين، تعبوهم ياسر ياسر ياسر. إن شاء الله تسامحني أمي على كل دمعة. Bon يلزم ثم شكر خاص بكل صراحة بعد أمي وباباي وذرية حومتي وكل شيء. ثم عباد ما نقدش نذكر الأسامي بتاعهم خاطر لا داعي كونه باش واحد يذكرهم وكل شيء، لكن ثم عباد يلزم تذكرهم. عبد الله الزواري الله يرحم والديه، vraiment من نهار اللي خرجت تراه الله يبارك فيه والله يرحمه ان شاء الله. واحمد الماغوري خاطر الزوز هذا مساكين توفوا الله يرحمهم، donc يلزمني نشكرهم. نشكر المنظمات الدولية اللي وقفت معانا، نشكر الشخصيات الوطنية اللي وقفت معانا الكل. وإن شاء الله يا ربي، إن شاء الله. حمزة شنو هي طلباتك؟ طلباتي إن شاء الله، إن شاء الله يا ربي اللي صار فينا ما عادش يتعاود. أني عندي بنية، بنتي ما نحبهاش كونها تعيش ما عاشها باباها. معناها كيفاش باش نقول لك، ما نحبش بنتي تلبس اللي تحب وما تلبسش اللي تحب. بنتي نحبها حر، تحب تتبنى أي فكر يعجبها، لكن ما يكلمها حد. بنتي ما نحبش أني ننقهر عليها لخاطر أمي انقهرت، أمي بكت دم، ما نحبش أني نبكي دم. دونك هذا هو اللي نحبه. شكرا حمزة، الله يبارك فيك إن شاء الله. الشهادة الموالية وآخر شهادة لناشط في عالم الإنترنت سي سامي بن غربية. السيدة حياة البرتاني ستقدم سي سامي. سامي بن غربية هو ناشط سياسي على الإنترنت، هو من مؤسسي موقع نواة سنة 2004. سامي اشتغل منصب مدير في منظمة عالمية اللي هي منظمة أصوات عالمية في قسم مناصرة نشطاء الإنترنت. تحصل سامي على عديد الجوائز كاعتراف ليه بنشاطه وبدفاعه على حرية التعبير عبر الإنترنت. سامي تعرض للعديد من الانتهاكات والملاحقات اللي طالته وما اكتفتش عند حده هو، بل طالت عائلته، مما أدى به إلى الهجرة قسريا لمدة 13 سنة بهولندا. وما تمكنش سامي باش يرجع لتونس إلا بعد الثورة، وين تحصل على جواز سفر تونسي. تفضل سي سامي. شكرا على التقديم، مساء الخير. والله بعد سماع الشهادات هذه الليلة وما قبلها من الشهادات، أعتبر أني محظوظ نظرا لأنه ما مريتش بتجربة السجن في تونس كما مروا بها الأخوة والخيان، والإنترنت ما دخلنيش للسجن أو للمضايقة، على العكس هروبي من تونس هو اللي عرفني بتجربة الإنترنت، وهو الذي أرجعني أعتقد كما أرجع العديد من النشطاء من المنفى. بعجالة يعني قضية هروبي من تونس هي تتعلق بأسفاري للمشرق العربي. نعرف النظام القديم كانت عنده حساسية لسفر التونسيين لبلدان المشرق العربي، نظرا خاصة المتسيسين منهم لارتباطاتهم بالمقاومة الفلسطينية والمقاومة اللبنانية أو غيرها. فوقفت من قبل أمن الدولة يوم 21 فيفري 98 للتحقيق معي حول سفراتي المتعددة للمشرق، وبالخصوص إقامتي مدة سنة في إيران. في الحقيقة يعني الناس اللي شدتني من أمن الدولة كما كل مدينة صغيرة، وأنا من أصيل مدينة بنزرت، نعرفهم، درسنا مع بعضنا في معهد الذكور، فيهم اللي قراب لحومتي، donc التعامل متاعهم معايا ما كانش تعامل فظ أو بذيء، كان تعامل عادي، أحيانا ودي، لأنه نعرف بعضنا. وهذا يمكن سبب اللي خلاني يمكن ما نباتش ليلتها ليلة السبت، خاطر normalement تشد نهار السبت يحققوا معك من الدولة ما تخرجش، تبات ليلتين في الجيول وبعد يستعيدوا التحقيق معك ولا يبعثوك وزارة الداخلية إذا كان الأمر يتعلق بتحقيق معمق. أنا التحقيق معي كان معمق، لكن سيبوني وعطوني استدعاء باش نمشي لوزارة الداخلية نهار الاثنين. في ذهني كان الأمر واضح، يعني تحقيق في وزارة الداخلية، وكان الخيار واضح، يا إما نهرب ليلتها معناتها، أو أنه فما risque أنه ما نخرجش ونتعرض للتعذيب والسجن إلى آخره. فكان الخيار واضح، هو أني باش نهرب عشيتها معناتها. خرجت حكاية 11:30 نتاع الصباح من مركز الأمن بوقطفة، اتصلت بزوز وخياني من بنزرت اللي كانوا معايا في إيران، عصام الزاوي وشاكر الهدري، ورتبنا سفر. ما كانش عندنا فلوس، كانت آخر الشهر، ودبرنا تقريبا حكاية يمكن 70,000 وقتها. تمكنا باش نتجاوزوا الحدود بصفة قانونية، راس جدير ليبيا. ليبيا كانت تحت منع طيران جراء حادثة لوكيربي، embargo aérien، فماش طيارات تدخل ولا تخرج من ليبيا. فالأمر خذانا تقريبا 4 أشهر تخطيط للخروج من ليبيا، وكان الممر تقريبا الصحراوي الوحيد، نظرا لأنه الجزائر كانت في أواخر الحرب الأهلية، مصر تتطلب تأشيرة وما كانش يمكن الحصول عليها من طرابلس، مالي نفس الشيء، فكانت النيجر هي الحل الوحيد. وكما تقريبا العشرات من الفارين من تونس عبر الحدود الليبية، جماعة النهضة، لأني ما كنتش منتمي للنهضة ولا لأي حزب سياسي، كان ممرهم السودان، لجوءهم الأولي كان في السودان تقريبا، كثير منهم اللي مروا من ليبيا. أنا اخترت أنا وأصحابي المرور عبر الصحراء الكبرى إلى النيجر، ومن ثم إلى تشاد، وبعد سوريا. وفي كل فترة كان فم إيقاف يعني وتحقيق من قبل، خاصة في ليبيا، من الأمن العسكري إلى آخره. بعجالة بعد تقريب سنة وصلت لهولندا، وقدمنا مع بعضنا مطلب اللجوء السياسي، ومباشرة اكتشفت الانترنت ودخلت مباشرة تقريبا على الفضاءات الحرة المتوفرة آنذاك، منتدى المجلس الأعلى للحريات، منتدى كلمة، تكريز، حتى بعض المواقع اللي ما كانتش عندها نبرة سياسية أو نبرة معارضة. وبعد دخلت بالطبيعة ال Tunezine نظرا لأنه توفرت فيه فضاء حر للكلمة وللنقاش وللتبادل حول الواقع التونسي، وهذه هي اللي معناتها بداية سردي مش للسيرة الذاتية، لأني ما نقارنش سيرتي بما سمعنا، لكن مداخلتي هي التركيز على طبيعة نظام الحجب والرقابة في تونس الذي كان يمارس ضد ما يسمى بال cyberdissidence، وتكتيكات واستراتيجيات ال cyberdissidence ضد نظام بن علي. وتقريبا هذا الكل تشخص في شخصية المرحوم زهير اليحيوي، اللي كي نسمعوا شهادة والدته نعرفوا أنه كان عنده وعي سياسي. cyberdissidence أصلها dissidence قبل ما تكون سيبر وقبل ما تلتجئ الفضاء الافتراضي أو السيبرني، هي تمرد، هو رفض لواقع معين. هذا الوعي السياسي مرافق بوعي تقني ومرافق بعقد أخلاقي تجاه الناس اللي تجي للموقع. فزهير اليحيوي كانت عنده هالصفات ثلاثة، هو إنسان موش معزول على واقعه السياسي. تقريبا موقع Tunezine كان موقع يعاد نشر فيه كل البيانات وكل المقالات التي تنشر حول واقع التضييق على الحريات في تونس. هو كان منصة لمساندة الحقوقيين والنشطاء السياسيين المعارضين في تونس. المنيو نتاع ال navigation نتاع Tunezine كان فوق مثلا سهام لليون، وكان فما توفيق لوكوبرا، وكان فما حما et cetera. معناتها رموز المعارضة، إن كانت معارضة منظمة في أحزاب سياسية، معارضة غير معترف بها، أو معارضة ناشطة في مجال الحقوقي، كانت هي مصدر المعلومات التي تزود الموقع بمعطيات حول الانتهاكات الحقوقية في تونس. هذا الواقع أو الوعي السياسي كان مرافق بوعي تقني. زهير اليحيوي ما عرفوش شكونه، العنوان الإلكتروني متاعه، l'adresse IP متاعه، رغم اللي حدوا المكان الجغرافي وال publinet اللي كان يشتغل فيه، لكن ما وصلوش يعرفوا زهير اليحيوي اللي هو يختفي وراء الكنية أو الاسم المستعار التونسي. كان عنده وعي تقني وكان عنده معرفة بالأساليب التقنية وبأساليب التخفي، ومكنته من أنه يواصل خدمته لمدة معناتها نشاطه في Tunezine لمدة زمنية معينة، إلى أن اعترف نظرا لأنه عنده العقد الاجتماعي أو العقد الأخلاقي أنه ما حبش غيره يتضر ويدخل الحبس في بقعته، فقال أنا هو Tunezine والتونسي. وأيضا لأنه في التحقيق معاه وفي مدة سجنه وإيقافه ما قرش على أسامي الناس اللي كانت نشط وتدير معه Tunezine. فالثلاثة هذوما ثلاثة أركان، هما ثلاثة أركان ال cyberdissidence التونسية، اللي هو وعي سياسي بواقع ظلم وحيف اجتماعي وانتهاك للحقوق والحريات في تونس، هو وعي تقني بالتطور التكنولوجي وكيف يمكن استغلاله من أجل محاصرة نظام بن علي وقلب معادلة حصر المعلومة اللي كان يتبعها نظام بن علي وشرطة الانترنت متاعه، وهو عقد أخلاقي تجاه الناس اللي تجي تزورنا للموقع، نعرفوا عناوينهم الإلكترونية ونعرفوا موقعهم الجغرافي، لكن أبدا لن نبوح بكلمة حول مصدر معلوماتنا أو الناس اللي تزور في الموقع هذا. تطور الانترنت التونسي وتطور الحجب، لأنه في تونس ما كانش فما انترنت، كانت عدة انترنتات في تونس. كان فما انترنت لعموم التونسيين اللي هو ممنوع أنه يدخلوا المواقع معينة، وتطور حجب المواقع هذه مر على فترة زمنية تطورت وتعقدت، وكان النموذج الصيني أو الفيتنامي هو ال benchmark اللي استعملته الشرطة التونسية من أجل حجب المعلومة، ومن ثم تخريب مصدر المعلومة وقرصنة المواقع التي ترسل المعلومة، ومن ثم المرور إلى ما يسمى بال deep packet inspection أو التحقيق العميق للمعلومات الإلكترونية التي كانت تمر عبر الشبكة، خاصة في البريد الإلكتروني، ثم في مراسلات فيسبوك والمراسلات الخاصة في تويتر إلى آخره. الحجب التونسي كان تقنيا كان بسيط للغاية من الأول، هو حجب اسم النطاق، le nom de domaine tunezine.com، تكريز، tunisnews.net، nawaat.org، CNLT الى اخره. كانت سلسلة من les caractères او من الاحرف ومن الرموز تضاف الى فلتر معين. اي زائر يحب يدخل الموقع الفلاني تعترض الصفحة المعروفة اللي هي 404، واللي هي كاذبة وغير صريحه، لاني في الحقيقة تقنيا هي صفحة 403. ثم تطور مع تطور الانترنت ووعي النظام التونسي انه حجب الموقع لا يؤدي بالضرورة الى حجب المعلومه، لأن المعلومة يمكن ارسالها بالبريد الالكتروني، لأن المعلومة يمكن ان ترسل عبر تشفيرات اخرى كما ال RSS وغيرها. قام ب استعمال تقنية كلمات المفاتيح، أنه أي رابط، أي عنوان من الفوق يعني URL يحتوي على كلمة معينة مثل تونس نيوز أو نواة أو غيرها، وكانت ثم كلمات مفاتيح معينة لا يمكن الولوج إلى هذه المواقع بتاتا من تونس. ثم تطور التقنية تقريبا سنة 2008 إلى مسألة قرصنة المواقع التونسية. وقرصنة المواقع التونسية أولا جريمة تعاقب عليها دوليا، لأنه هو اعتداء على بنية تحتية تقنية خارج الحدود التونسية. بالتالي نظام بن علي كان مصادق على معاهدات معينة، لكنه كان يخترق في المعاهدات هذه ويقوم بقرصنة مواقع hébergés في فرنسا، في أمريكا، في السويد، في الدنمارك إلى آخره. فهو تعدي على بنية تحتية لبلدان أجنبية. والغريب أنه في متابعتنا لقرصنة المواقع هذه أني كانت قرصنة متزامنة في فترة زمنية معينة، مثلا 4 أيام، 3 أيام، 5 أيام، كانت تستهدف تقريبا 15 موقع أو مدونة وتتم قرصنتها بشكل معناتها منتظم ومبرمج. أنا شخصيا كنت أشتغل كما ذكرت مدير قسم مناصرة في موقع أصوات عالمية، وكان من دوري هو البحث عن طبيعة القرصنة وتقنياتها، واكتشفنا أنه جزء من القرصنة كانوا يقوموا به قراصنة أتراك وروس ضمن فريق من القراصنة اللي كان متواجد في تونس. طبعا المرتزقة الإلكترونيون اللي كانت دولة بن علي تستنجد بهم كانوا يشتغلوا بمقابل، لأنه قرصان أنه يخترق موقع كان ياخذ فلوس، donc الفلوس هذه منين كانت تجي؟ شكون كان يدفع الفلوس في القراصنة، في ال pirates اللي كانوا يقرصنوا في المواقع التونسية اللي هي منشأة وتدار من خارج الحدود التونسية؟ نعرفوا اللي وكالة التونسية للاتصال الخارجي كان عندها صندوق أسود، وكانت تتمول في جرائد وفي صحفيين أجانب من أجل مدح نظام بن علي. قد تكون أن الصندوق الأسود هذايا كان يمول القراصنة خارج أرض الحدود التونسية. عملية القرصنة تقنيا وقانونيا كما قلت نعتبرها جريمة، وكل الخبراء يعتبرونها جريمة. الجانب الأهم والإجرامي الأكثر فيها هو حذف الأرشيف التونسي، لأنه الصحافة التونسية كما نعرف في تحت بن علي لم تكن تؤرخ ولم تكن تدون ولم تكن تكتب، مع بعض الاستثناءات الأحزاب السياسية المعارضة التي كانت لها جرائد أو مطبوعات ورقية أو مناشير كانت تدون الحالة السياسية أو بيانات الأحزاب والمنظمات الحقوقية الدولية، لكن كل هذا الأرشيف كان يخزن في هذه المواقع. أن تقوم قرصنة مثلا موقع تونس نيوز أو موقع CNLT أو موقع نواة أو موقع تونيزين إلى غيره، فهو محاولة إلى حذف تاريخ على الأقل 10 سنوات من تدوين الحدث أو التاريخ التونسي. تمكنوا القراصنة أحيانا من السيطرة ومن فسخ قاعدة بيانات العديد من المواقع. أعتقد موقع كلمة تعرض لقرصنة فسخة أرشيف 8 سنين، موقع نواة تعرض لقرصنة فسخة أرشيف 6 شهور، لأنه كان عندنا backup، كانت عندنا نسخة ديما نحتفظ بها. فهذا الكل. كان يتلخص في مسألة عداء نظام بن علي للكلمة وعداء لتأريخ وتدوين الكلمة الحرة، خاصة فيما يتعلق بمعارضة نظام بن علي ومتابعة لمسار التعدي على الحقوق والحريات في تونس. المرحلة معناتها طورت أكثر تقريبا سنة 2009 إلى هذه اللي حكيت عليها ال Deep Packet Inspection، وأنا كنت على اتصال نظرا لشغلي في المسألة هذه في المراقبة الإلكترونية، كنت على اتصال تقريبا يومي أو أسبوعي مع مناضلين من تونس. عبد الله الزواري كان مثلا، مرحوم عبد الله الزواري، كنت على اتصال به وهو في جرجيس، وكنت ندير له المدونة نتاعو، أنا أنشأتها له، كان يزودني بكل المعلومات وتدويناته والصور، لأنه عمل أرشيف حول تجربته في السجن، وأرشيف حول تجربته ما بعد السجن، المراقبة الإدارية والهرسلة اليومية. كنت شخصيا أدير له في المدونة نتاعو، وكان يعطيني ال mot de passe نتاع الايميل نتاعو، معناتها حتى الثقة اللي بيناتنا كان عندي نجم ندخل من الايميل نتاع عبد الله الزواري. فاكتشفنا مرة انه مراسلات تونس نيوز اللي كانت ترسل يوميا للناس المنخرطه في القائمة ما كانتش توصل سؤال عبد الله الزواري، كانت يوصل العنوان، لكن لما تفتح المراسله في عوض ما تلقى معناتها محتوى تونس نيوز، كنت تلقى معناتها message جنسي او حول استعمال الفياجرا الى اخره. وهذا الشيء موثق، يعني أنا شخصيا وثقته، موجود على الانترنت. نفس الشيء مارسته مع الأستاذ عبد الوهاب معطر، واكتشفنا أنه هذه التقنية ال deep packet inspection كانت تمارس في تونس، وتم توثيقها والكتابة عليها في تقارير دولية تعنى بالشأن هذايا. المهم هذا أيضا اختراق لسرية المراسلات اللي تونس مصادقة على معاهدة دولية أنه تحترم سرية المراسلات إن كانت ورقية أم حتى إلكترونية. هذه بخلاصة معناتها التقنيات المستعملة إلى جانب التقنيات الأخرى المادية من قمع وهرسلة وإيقاف النشطاء، وخاصة النشطاء الذين لهم علاقة مع المعارضة السياسية. نتذكر كثير معناتها من الناس اللي تشدوا بسبب تدوينه وبسبب نص محمد عبو اللي هبط نصه الشهير أبو غريب العراق وأبو غرائب تونس، يعني كان سبب مباشر تقريبا في اعتقاله. المرحوم مختار اليحيوي والرسالة اللي بعثها كانت تقريبا سبب مباشر لهرسلته اللاحقة. زهير مخلوف تقريره بالفيديو حول واقع التلوث في نابل كان تقريبا سبب مباشر لهرسلته، والعديد معناتها باش نذكر، ما نحبش نذكر باش ما ننساش. لكن هذا الكل رافقته la cyberdissidence ايضا بوعي سياسي وب مسافة تقريب نقديا مع المعارضة التونسية، لأنه ال cyberdissidence هي مستقلة عن المعارضة التونسية، رغم أنه كثير من المواقع هي مواقع أنشئت من طرف أحزاب سياسية معارضة معترف بها كانت أم غير معترف بها. مثلا PDP كان من أول الأحزاب اللي كان ليه حزب رسمي، CPR Congrès pour la République، حركة النهضة، التكتل، حزب العمال الشيوعي التونسي إلى آخره. فكانت فما انترنت متسيس مكشوف ينتمي تنظيميا أو هيكليا لأحزاب معارضة معترف بها وغيرها غير معترف بها، وكان فما وسيط آخر اللي هو انترنت متسيس لكنه مستقل، يساند الأحزاب المعارضة، يساند منظمات ومكونات المجتمع المدني التونسي، لكن كانت له علاقة نقدية بناءة مع المعارضة. وطرحت حينها تذكر سنة 2003 بعد المؤتمر إكسون بروفانس اللي لما المعارضة التونسية، طرحت فكرة المعارضة الثالثة، la troisième opposition، أنه المعارضة الأولى هي المعارضة السورية الكرتونية التي كانت تشرع لديكتاتورية بن علي، المعارضة الثانية المعارضة الحقيقية أو الراديكالية ضد نظام بن علي، والمعارضة الثالثة اللي هي مستقلة وتحاول أن تكون همزة وصل بين جيل الانترنت الغير المتسيس وجيل الانترنت المتسيس. وهذا كان تقريبا دورنا نحن في نواة، والمسؤولية اللي كانت على عاتقنا واللي تحملناها أنا وأصدقائي رياض القرفالي اللي حاضر مؤسسي نواة، وسفيان القرفالي أيضا موجود في كندا، هو تسييس الانترنت التونسي وبناء استراتيجية بروباغندا مضادة لبروباغندا بن علي. وكانت هذه استعملت تقريبا كل الوسائط التقنية المتوفرة، وكنا تقريبا المدرسة التونسية حتى عالميا معترف بها كنموذج في استعمال ذكي ومبتكر لتقنيات الانترنت. تقريبا أول استعمال ل Google Earth في العالم في المجال السياسي هو الاستعمال اللي استعملته مبادرة يزي فك، الفيديو اللي صور برلمان تونس والمكان التي كانت ستعقد فيه قمة المعلومات إلى آخره. أول استعمال ل Google Maps كان سنة 2006 في الإطار السياسي نحكي عالميا، هو خريطة السجون التونسية اللي كانت خليط mashup باللغة الإنجليزية بين يوتيوب وبين تطبيقات الجغرافية ل Google Maps، واللي استقات من فيديو قامت به الجمعية الدولية لمساندة المساجين السياسيين سنة أعتقد 2005-2006، تصور على مدة طويلة، صوروه العديد من الزملاء، وكانت شهادات لعائلات المساجين السياسيين في تونس ولبعض السجناء الذين تم إطلاق سراحهم. السي هذا تم تهريبه خلصة لباريس، هبطت أنا شخصيا لباريس واستلمته وبعثناه للجزيرة ونشرناه في موقع نواة، وأقمنا خريطة السجون التونسية بناء على المحتوى الفيديو المصور اللي كان موجود. ثم ظهر ما يسمى بالويب الاجتماعي أو ال social web. طبعا في المرحلة هذه الكل كان نظام بن علي يحجب كل شيء تقريبا، كل مواقع تقاسم الفيديو حجبت بسبب الفيديوهات التي كنا ننشرها. موقع يوتيوب تحجب بسبب فيديو نشرناه ونشره وعمله صديقي رياض القرفاني حاول تتبع طائرة الرئاسة التونسية، وكان السؤال من يستعمل طائرة الرئاسة التونسية، واكتشفنا بعد تحقيق أنه طائرة الرئاسة التونسية كانت تستعمل فيها ليلى بن علي باش تمشي تتسوق من الفضاءات التجارية الغالية في أوروبا، وخاصة في مالطا اللي الطرابلسية عندهم علاقة تجارية كبيرة مع مالطا وعندهم موطأ قدم في مالطا. يوتيوب تم حجبه في تونس بعد الفيديو هذا. دايلي موشن نفس الشيء، سنة 2010 لحقوهم تقريبا كل مواقع تقاسم الفيديو، فيميو، بليب تي في، إلى آخره. تويتر نفس الشيء، تقريبا كل الصفحات أو كل الحسابات les comptes utilisateurs اللي كانت تحكي في إطار سياسي معارض لبن علي يتم حجبها. فيسبوك كما تعرضت في الوثائقي تمت محاولة الحجب، ولكن ردة الفعل الشعبية ضد حجب الموقع أخافت بن علي وأجبرته أنه يدارك الأمر ويرفع حجبه عن الموقع. بعد هناك استفادات من تجارب الموقع متاعكم نواة تشهر أيضا قبل الثورة باللي تونيليكس، كنت تحكي لنا شوية عليهم. تونيليكس وتونيليكس 3 أسابيع قبل الثورة التونسية، يعني تقريبا نشرنا الوثائق اللي تخص السفارة الأمريكية في تونس يوم 28 نوفمبر 2010. أنا شخصيا كانت لي علاقة مع جوليان أسانج، كنت تعرفت عليه سنة 2008 في محاضرة، كان هو أعلن عن مبادرة ويكيليكس، وأنا كنت مدير لفريق المناصرة في أصوات عالمية، وكنت أنظم أيضا ندوة في بودابست، فتعرفنا على بعضنا وصار نوع من التنسيق. تحصلنا على معطيات كل الوثائق اللي تخص الدول العربية في أعتقد سبتمبر 2010. أنا والأصدقائي في موقع نواة، أنا ورياض القرفالي وسفيان ومالك الخضراوي، اشتغلنا على الوثائق التي تخص الواقع التونسي، حطيناها في إطارها contextualisation نوعا ما صحفية. الوثائق اللي تخص الدول العربية الكل أرسلتها لصحفيين نشطاء في العالم العربي، جريدة الأخبار اللبنانية، سيد جريدة أخرى في مصر، في المغرب نشطاء أيضا. Bon l'effet نتاع Tunileaks على الأقل كانت عنده وطأة على الأقل psychologique على المنظومة في تونس، هو أنه كل الناس تعلم أن كل الناس تعلم أن كل الناس تعلم. هذه معناتها مثل ما يقال عنها في العلوم السياسية، أنه نظام بن علي يعرف أنه الشعب التونسي يعرف اللي هو فاسد. فأعتقد المرحلة هذه خلقت ارتباك داخل النظام الحاكم، نظام الحكم في حاكم. تجمع دستوري أكيد تخلخل بتسريبات ويكيليكس. وطبعا الأحداث كانت سريعة يعني حادثة محمد البوعزيزي، وقبلها معناتها اللي صار مع أنه في تونس الانترنت التونسي وال cyberdissidence كانت نوعا ما في بداياتها، يعني من سنة 2000 إلى 2006 معزولة نوعا ما عن الشارع. كان عندها موقع قدم في الشارع من خلال الأحزاب والمنظمات الحقوقية، لكن الشعب العام، الشريحة الكبيرة من الشباب التونسي ما كانش عنده علاقة باللعبة السياسية. وأعتقد أنه اللي صار مع حجب مئات، أكثر من 150 تقريبا مدونة، واللي أغلبها ما كانش عنده محتوى سياسي، كانت نقدية ساخرة لنظام بن علي أو للوضع أو للكورة إلى آخره، فتم حجبها. تم أيضا حجب موقع أو مجمع المدونات التونسية اللي كان يديره من كندا صديقنا حسين بن عامر، اللي كان عنده تأثير على الأقل في خلق ثقافة تدوين عام في تونس. لكن أعتقد النقلة النوعية اللي صارت هي النزول إلى الشارع، يعني يوم معناتها أنه لما قرروا المدونين ينزلوا الشارع ويلبسوا تيشيرت أبيض في شارع الحبيب بورقيبة احتجاجا على حجب المواقع والمدونات وحجب حرية التعبير بصفة عامة في تونس، هو كانت نقلة نوعية في طبيعة المعركة، لأنه كانت المعركة مقتصرة على الأنترنت، نزلت على الأرض، نزلت على الأرض أيضا بالمبادرة الشجاعة لسليم عمامو وصديقه ياسين العياري لمقاضاة آلة الحجب في تونس. أيضا قبلها كان زياد الهاني يتقدم بقضية ضد آلة الحجب في تونس. المفارقة اللي كانت في ال cyberdissidence الأخيرة بين الشق اللي احنا كنت ننتمي له، على الأقل الشق العلني المعارض علنيا وبشكل فاضح لنظام بن علي، والشق ال cyberdissidence اللي نوعا ما كان يخفي معارضته، هو في استعمال عمار 404 اللي كنا نعتبروها شخصيا وفي نواة أنه هي تسمية تخفي الحاجب الحقيقي اللي هي الوكالة التونسية للإنترنت، ولهذا قمت أنا بتقديم ملف للهيئة ضد الوكالة التونسية للإنترنت كمسؤول عن حجب، عن قرصنة، عن تخريب الذاكرة الوطنية مدة 10 سنين في تونس. اللي استعملوا عمار 404 أعتقد كان خوف مفهوم وشرعي، لأنه ناس عايشة في تونس. أنا في الأخير وأكثرنا كان نعيشوا في المنفى، فكنا بعاد، ما كناش متعرضين للتهديد بالحبس أو السجن الملاحقة، فنتفهم استعمال كلمة عمار 404. وأثبتت أنها حركت شريحة من المجتمع التونسي، حركة فنانين، حركة رسامين، حركة مغنين، حركة شباب ما كانش عنده علاقة بالسياسة، لكن دخوله لمعركة الحجب هو عمل سياسي بالقوة. ما شديتش الوقت، ما نعرفش طولت ولا ما طولتش، المهم خلاصة. كان عندك ما تضيف ميسيرش، ما عندنا سؤال أخير ليك، لأنكم في موقع نواة محسوب الموقع الوحيد اللي استمر بعد الثورة. شنو المحاذير اللي تراهم باش اللي صار ما يتعاودش؟ Bon، اللي صار ما يتعاودش، اللي صار تعاود، واللي صار قاعد يتعاود للأسف. أنه باش نقول صحيح ما فماش حزب في تونس، وصحيح أنه السياسة اللي اتبعها المدير السابق للوكالة التونسية للإنترنت صديقنا معز الشخشوق شجاعة وشفافة في أنه فكك آلة الحجب. نظام مش بن علي اللي رفع الانترنت، يعني الحجب على الانترنت، هو كان مجبر الشعب التونسي ومبحري الانترنت والناس اللي خرجت للشارع من محامين ومناضلين في الجهات وفي تونس العاصمة هم اللي رفعوا الحجب على الانترنت. وكنا نقولوها في نواة وقبلها، اليوم اللي باش يترفع الحجب على الانترنت في تونس هو يوم سقوط بن علي، لأنه توفر المعلومة هي سقوط أي نظام يحاول يقمع المعلومة. لكن للأسف OK الحجب ما فماش مواقع محجوبة، هناك خلط في تونس صار ما بعد الثورة بين ما هو أخلاقي وما هو قانوني وتشريعي. هناك إرادة للمحافظة على الأخلاق العامة، محاولات لحجب مواقع إباحية في تونس، والحمد لله فشلت المحاولات هذه وصمد معز الشقشوق ليها، والناس في الانترنت والمستخدمي الانترنت صمدوا أنه يقع حجب المواقع الإباحية، لأنه نعرفوه من التجربة أنه المبرر الأخلاقي عادة هو المدخل لحجب سياسي للمعلومة. OK حتى نتفاهموا على الأخلاق شنية وحتى نتفاهموا على النظام العام شنو، هذه مصطلحات وتعاريف حتى المشرع التونسي ولا المجلس التأسيسي تعرض لها ووضحها شنو النظام العام وشنية الأخلاق الحميدة، مش متفقين عليها. Donc OK ما فماش حجب في تونس، لكن فما محاولات حجب متطورة، فما ما يسمى بال throttling. نحن في نواة تقريبا كل عملية أن ننزلوا فيها leaks أو تسريبات، خاصة السنة اللي فاتت بعد تولي السبسي رئاسة الجمهورية صارت عمليات throttling اللي هي أنه يدخلوا نواة في boucle يستحيل معها الوصول إلى موقع نواة. صارت l'ATI الوكالة التونسية للإنترنت استعرفت بالخطأ هذا ومدون الشيء هذا موجود على الإنترنت، قالت هو خطأ تقني. نحن نتساءل الخطأ التقني علاش ما يستهدف كان نواة، حتى موقع في تونس لا تعرض للعملية هذه إلا موقع نواة، والعملية هذه ما تحصل إلا بعد ما تقوم نواة بتسريب أو بمقال استقصائي حول فساد يشوب دائرة من دوائر الحكم في تونس. لكن الحجب جزء من منظومة بن علي اللي تمكنا باش نزيلوه وإن شاء الله يستحيل يرجع، واللي باش يبدأ الحجب أي نظام باش يسقط في تونس لو مارس الحجب. اللي يخيف أكثر هو ال surveillance، هي المراقبة. نظام بن علي كانت عنده قسمين، كان عنده قسم يحجب المعلومة وقسم يراقب ويتبع المعارضين ويهرسلهم، وعنده سيطرة على أجهزة كمبيوتراتهم ويعرف شنو ما les SMS اللي توصلهم و les messages اللي يوصلوا لهم. وهذا الشيء مازال متواصل في تونس. فما قانون الإرهاب اللي شرع لنوع من الرقابة ومن ال surveillance اللي قد معناتها تهدد حرياتنا، واعتقد ان الكثير من ما يسمى بالسلفيين او الجهاديين اللي تم اعتقالهم في تونس بسبب نشاطهم الالكتروني، بسبب مراسلات قاموا بها، هو نتيجة surveillance électronique لمحتوى المراسله. بالتالي تقنيا يصعب ان نتبع 4 أو 5 ملايين مبحر في الانترنت التونسي. فما برمجيات قاعدة تتبع في المبحرين التونسيين وتتبع فيما يكتبونه علنا في الفيسبوك en public ولا في الارساليات الخاصة اللي قاعدين يبعثوا فيها لبعضهم، وهذا اعتقد شيء يخوف. شيء ثاني la DT وكالة التكنولوجيا اللي يحبوا ينشئوها واللي هي ستقيم منظومة لمراقبه ابحار التونسيين والاطلاع على يمكن محتويات تخصهم. نعرفوا اللي تونس مصادقة على معاهدات وعندنا قانون يحمي المعطيات الشخصية في تونس. هل أنه المراقبة هذه قاعدة تمر وخذات معناتها ترخيص من الهيئة اللي تعني بحماية المعطيات الخصوصية والخاصة في تونس؟ هذا شيء مش متأكدين منه. هل تم استشارة الهيئة هذه؟ هل تم استشارة مجلس نواب الشعب؟ هل هناك وعي تقني في مجلس نواب الشعب حول خطورة مراقبة التونسيين. هذا شيء أعتقد أن هيئة الحقيقة والكرامة من دورها أنه أولا باش نفهموا كيفاش نشرعوا، باش نفهموا كيفاش نسنوا قوانين تحمي المبحر التونسي وتحمي معطياته الشخصية على الانترنت وتحمي مراسلاته لعشيقته ولا لزميله ولا لصديقه ولا لزوجته، هو أنه نفهم المنظومة القديمة كيفاش كانت تخدم. والطريف أنه المنظومة الدفاعية لتونس كانت معروفة مكشوفة، وهناك تقارير تعرف نوعية السلاح التونسي وتعرف قداش عندنا من شطاير وقداش عندنا من طيارة. تقريبا كل المنظومات الدولة في تونس خرجت تسريبات، استقبلنا عشرات ومئات التسريبات من الإدارات التونسية قبل الثورة وبعد الثورة، ونشرناها في موقع نواة أو في مواقع أخرى. المنظومة الوحيدة اللي مخرج منها حتى تسريب هي منظومة الحجب والرقابة. إلى يومنا هذا ما نعرفوش شكون كان يحجب، شكون مازال يراقب فينا في الانترنت. الناس اللي كانت تراقب وتشي ببعض نشطاء الانترنت، وفما ناس تشدت في الحبس على خاطر كانوا فما نشطاء في التجمع ناشطين ايضا على الانترنت، واحد منهم مستشار لرئيس الجمهورية يشتغل الان، كان يقود بالنشطاء الانترنت في تونس. donc المنظومة القديمة انه خافوا من انها تعود، انا اعتقد المنظومة القديمة مازالت قائمة الذات وتخوف، لكن تصور باش تخسر المعركة. donc دور هيئة الحقيقة والكرامة انها تخلق سبقه في ان نتعرفوا على شكون كان يحكم وشنو السلم، شكون كان يعطي امر في حجب معلومة، شكون كان يعطي امر في قمع او في قرصنة موقع، شكون كان يعطي امر في دخول الى مراسله الكترونية خاصة نتاع معارض او نتاع ناشط سياسي. الناس اللي تشدت، حمادي كالوتشا، سفيان بالحاج، كاش تشد يعني كاش عرفوا داره، كانت عنده كنيه يستعملها حمادي كالوتشا، سليم عمامو كاش تشد، زهير اليحيوي، عزيز عمامي، الى اخره. الناس هذه تشدت، يا اما فما وشايه خاصة جات استوفيتا وصبة باسمهم، أو أنه فما مراقبة إلكترونية تعرف موقعهم الجغرافي وتعرف اسمهم الحقيقي إلى آخره. donc أنا نتوقع من هيئة الحقيقة والكرامة أنها تكشف الحقيقة في المسألة هذه، وأن الناس اللي كانت مسؤولة وكلفت الميزانية التونسية مليارات في وقت الثورة فقط، نحكي على مدة أسبوعين، النظام التونسي سخر شركة أجنبية بمبلغ فات المليار دينار من أجل أنها تعمل برنامج خاص بالثورة الإلكترونية في تونس خلال الثورة. الفاكتورة هذه مازالت في اللاتي، وانتم تنجموا توصلوا للفاكتورة هذه. الفاكتورة هذه على ما أعتقد سنة 2005 ما خلصتش. الوكالة التونسية مطالبة أن تخلص الفاكتورة هذه. فما شركات أجنبية موجودة في تونس اللي هي كانت تسهل في عملية المراقبة، Smart Filter، Nice System، اللي شركة اسرائيلية عندها مع تحريفها كانت الدولة التونسية، وهي اللي كانت تراقب في الكاميرات. احنا نعرفوا الكاميرات في تونس اللي موجودة في شارع الحبيب بورقيبة ولا اللي موجودة في الحوانت، كي تمشي في réseau internet les données هذوما stockées وين موجودين؟ ما فماش يخرق المعطيات الشخصية انه تكون الوكالة التونسية للانترنت او غيرها من الوكالات المعلوماتيه يكون عندها نفاذ لبعض المعلومات الخاصة. هذا دور الهيئة. ثانيا هو دور المشرع لسن قوانين تحمي المعطيات الشخصية. ثالثا قانون حماية المبلغين بايجابياته يحصر، لانه التبليغ والتسريبات هي من آليات اللي قامت عليها الثورة، ومن آليات اللي حفظت استقرار تونس بعد الثورة واللي حاسبت بعض الفاسدين فيما بعد الثورة. لكن القانون هذا ما يكفيش شوية. علاش نحصروا تبليغ على الفساد بهيئة مقاومة الفساد؟ وكي تبدا هيئة مقاومة الفساد فاسدة، وأنا أنزه شوقي طبيب وأنزه الهيئة من الفساد، لكن شنو الضامن أنه هيئة مستقبلية ما تكونش فاسدة؟ وعلاش تحصر وتشرط التبليغ عن الفساد يلزم يمر بهيئة محاربة الفساد؟ أعتقد أن التبليغ عن الفساد هو دور صحفي قبل كل شيء، دور مواطني، والصحافة المواطنة والصحافة المهنية دورها أنها تنشر معلومات وتنشر تسريبات ولا تلاحق. لكن القانون هذا ما يضمنش شيء هذا. donc نتصور أن المشرع التونسي عنده دور كبير في حمايتنا معطياتنا وتسريباتنا. شكرا سي سامي. شكرا. يوم 24 مارس، هو باش يتيح مش الجمعة الداخلة، الجمعة اللي بعدها، وإن شاء الله تكونوا معنا. نحب نزيد نذكر أنه راهو الدعوات اللي وجهناهم لكم منذ أول جلسة استماع راهي سارية المفعول، وأنتم مدعوين الكل الحاضرين والغايبين أنكم تشاركوا في جميع الجلسات العلنية، وألف شكر لكم جميعا.